أهلا بالجميع، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة رمضان، ورب تكونوا بصحة وخير دايما، ورب كده تكونوا بخير على طول. النهاردة هنبدأ مع بعض كورس أماديوس البيزك الأساسي اللي هو للمبتدئين. زي ما وعدتكم قبل كده طبعا هنبدأه. تمام. هناخده بصورة وصيغة وطريقة وانترهات جديدة وحاجات جديدة يعني السيستم نفسه مش جديد، بس الأول كان في تلات أربع حاجات بساط كده. حتى في السيستم نفسه لما كنا نفتحه كان لازم البلاتفورم افتحها انا، لكن لا، البلاتفورم ثابته دلوقتي بتتفتح لك اوتوماتيك كده يعني. بس قبل ما نبدا الكورس احب اكد عليكم يا اخوانا ان احنا هناخد من واقع العمل. اللي شاف الكورس البيزك بس الكورس من الاول شافه، اول حاجات على القناه عندي شافها، وهيشوف ايه الافكار اللي فيها اللي بديها، وازاي تجيب كذا وازاي تجيب كذا، الفاميلي نيم ايه هو، الفيرست نيم ايه هو، بعض الجوازات اتعرفنا عليها. هيعرف ان انا بديكم من واقع الشغل وليس ورقه وقلم. انا مش بدي بورقه وقلم، انا بكتب وورد عندي جاهز بكتبه تمام علشان اللي عايزه. حلو. واسف ان بعض الناس برضو طلبت الوورد وما كنتش بديهولها، عشان كنت كاتب حلقات من تحت وحاجات من تحت انا بكتبها وبعد كده بظبطها، فما كانش جاهز لسه برضو. في حاجات بعتها الناس وفي حاجات اللي انا بشر يعني انا في ناس بعت لها اللي هو في من اماديوس وسيبر نفسه. في ناس طلبت سيبر برضه، انا عندي سيبر وعندي جاديليو برضه. تمام. فانا بديت لها الجاهز، لكن انا اللي بديهولك الخلاصه وبالطريقه اللي انا كاتبها. يعني كاتب كده مثلا، تمام، الطريقه دي حلو، انا كاتب بالعربي وشارح في شرح، فانا افضل لي ان انا ادي لك الكلام ده. تمام. مثلا يعني انا ادي لك الكلام ده افضل من ان انا اديك كورس يعني ورق وخلاص واقول لك خد، لكن انا ده شارح فيه. يعني الكلام حتى اللي بتكلمه، يعني انت لو مش عايز تشوف الفيديو هتشوفه في الورق، هتشوفه في البي دي اف اللي هديهولك او الوورد او المايكروسوفت وورد اللي هديهولك. تمام. فما كانش جاهز. انا بعتذر للناس اللي هي طلبت سواء ريشيو او ريفاند، ما كانش جاهز. الفكره مش ما كانش هو جاهز وموجوده الحلقات انا بصور منها اوكي، بس انا تحت في حاجات لسه ما كنتش وضبطها، فبتاخد والله وقت ومجهود معايا يا اخوانا. وغير كده ناس، يعني انا عارف انه في ناس زعلت مني في الحته دي او بتقول ان انا مش صادق. لا والله يا اخوانا، بس الفكره انه انتوا يعني معلش بتطلب بطريقه اللي هو يعني في وقت يعني عايز الورق ممكن اكون في البيت. طب حاضر ابعته لحضرتك بكره، على ما ارجع بكره اشوف انا اظبط الاقي نفسي لسه ما ظبطتهوش، فهو ما يتابعش معي تاني. فبس عشان انا ارجع للايميلات او ارجع للطلبات، بصراحه ما فيش وقت ان انا الحلقه بحضرها بالعافيه. انا دي بقالي 3 4 ايام بحضر فيها يعني، او يومين ثلاثه، الحلقه اللي انا هعملها النهارده دي. فالمهم اللي عايز الكود اول باول، اللي عايزه اول باول ماشي اوكي، اخده كوبي بيست اللي انا هشرحه النهارده مثلا واديهولك. لكن ككل الكورس انا لسه بظبط تحت. لو شفت اهو تحت لسه في حاجات، ومش هناخد كل اللي تحت ده، هظبط فيه حاجات واظبط فيه الدنيا وامسح حاجات واحط حاجات، فعشان اديهولك مظبوط الكورس. فاللي عايز ياخد الحلقه بحلقه يبعت لي الحلقه بتاعت النهارده مش الكورس كامل، عشان انا لما يقول الكورس كامل انا بحس انه لا، الكورس لسه ما خلصش يعني، او الحد اللي قبل اللي فات لسه انا فيه تحته حاجات. فاللي عايز لاخر حلقه انا ابعت له لاخر حلقه. تمام. انه في كلام لسه مثلا الحلقه الجايه بحضر له مع الحلقه دي مثلا نص كده ونص كده، باجي عشان اكمل بعد كده ممكن اخد لي يومين ثلاثه احضر تاني، فبخليه من تحت. اللي عايز اخر الحلقات انا ابعت له اول باول الحلقات عادي، يبعت لي الايميل تحت عندكم في الوصف. تمام. و... وهبعت له حاضر انا عينيا ليكم، وانا اسف ان انا طولت عليكم في الكلام. المهم ان احنا هناخد كورسنا عباره عن من واجب من الوضع المهني، يعني من وضع العمل، يعني من مجال على طول، يعني من موظف شغال على طول. انا الحمد لله 19 سنين دلوقتي في الشغلانه، الحمد لله، يعني من 2012 تمام، حتى الان في الشغلانه دي في المجال ده في الحياه الحلوه دي. تمام. يعني ده من واقع الشغل اللي انا اشتغلته. حلو. يعني انا هديك مثلا انتري عشان الناس تفهم برضو، اللي عايز يخش المجال لسه هنحكي عن اماديس وهنحكي اللي عايز يخش المجال يستفاد ايه ويعرف ايه. تمام. انا اللي عايز اوصله لك يا باشا انت وهو وهي، تمام، ان احنا هناخد مثلا حاجه زي الفاميلي نيم والفيرست نيم. احنا خدنا الانتري ازاي تحط الاسم والاسم الاخير. طيب انا عندي في مجوزات مصر مثلا 15 اسم موجود. انا عندي مثلا الطفل 5 اسماء، والاول ولو واحد كبير فوق ال 25 30 سنه 4 اسماء. طب فين الفيرست نيم وفين الفاميلي نيم؟ مش واضح. طب اخد ايه اللي اعمله؟ عادي ممكن اخد اول اسمين مع بعض واخر اسمين مع بعض. اخر اسمين هو عامه في اي جواز اخر اسمين دول او اخر اسم بيكون الفاميلي نيم، او الفيرست او الفاميلي نيم او اللاست نيم او السير نيم. هم الثلاثه بمعنى واحد اللي هم اسم العيله.
او اللقب او اسم الجد او جد الجد، ايا كان، بس هو اخر ده. هاخد اخر اسمين ممكن، او اول اسم واحط اول اسم، يعني سوري، اول اسم فيرست نيم واخر اسم لاست نيم، بس ممكن يكون اسمين متشابهين يفضل. يعني مثلا احمد محمد، حسن محمد، اخد حسن محمد لاست نيم واحمد محمد فيرست نيم مثلا. فاحنا هنشرح لسه، جبت لكم جوازات، اللي فاكر معايا جبت لكم جوازات في كورس اماديوس، يعني عشان يعني في كورس اماديوس نفسه ما بيديلكش الالفابيت بتاعت الاياتا، انا اديتها لك بتاعت الاياتا الالفابيت، لانه دي خاصه بكورس الاياتا، المفروض تاخده لوحده بعيد عن اماديوس بصراحه. بس احنا عشان نشتغل الالفابيت لازم نعرفها، ده في كورس السياحه موجود برضه اللي عايز يرجع، واديته لكم السنه اللي فاتت. الكلمات المستخدمه، في ناس بتقول انا ضعيفه في الانجليش، يعني مع ان انا مش اقوى منك، يعني ممكن تكون انت اقوى مني، بس محتاج يعني كلمات السياحه بس تحفظها. وقلنا انه كورس السياحه يا اخوانا، سوري، في كورس السياحه قلنا انه الانجليزي مش مطلوب قوي معانا في السيستم، الا لو كان حد هيعمل لك تيست انجليزي، ده لا مؤاخذه غبي، يعني ما يفهمش انه انا ممكن اكون بيرفكت في السيستم بتاعي وما يجيليش ديبت، ولا ما احملش الشركه ديبت. تمام. والانجليش مش مهم، انا في مصر بشتغل مع عرب، بس يقول لك لازم انجليش. يا عم ده انا اخري هبعت ايميل للطيران، والطيران معظمهم مصريين، ممكن ابعته له بالعربي مش هيقول لي لا، مش هيرفض الراي. بس الكلام ده ماشي لو انا شركه شغاله مثلا مع روس، شغاله مع طلاينه، شغاله مع امريكان، شغال بره، يعني شغل ليا فرع تاني بره، او ليا شركه مساهم فيها بره، او ليا شركه بتعامل معاها بره، ماشي. الوكلاء مثلا هبعت لهم، مع انه مش ده، يعني في مصر انا كده كده اصلا مثلا في الصعيد مش محتاج ده كله، لان انا كده كده بحجز للصعايده، مش بحجز لامريكان، يعني كلهم عرب مصريين. بس ايا كان يا اخوانا، يعني ايه، اديت لكم حاجات، اللي عايز اوصل لكم اديت لكم حاجات ما بتلاقوهاش في الكورسات التانية. طبعا الحاجات اللي اخدناها اللي ما كانتش صورتها واضحه هنعيدها، بس في ايه، هنعيدها كلها ان شاء الله. بس الالفابيت انا اديتها لكم خلاص اوريدي في الكورس السياحه، رجعوا الكورس السياحه، هحط لكم لينكاته تحت، اللي هي لغه السياحه عامه ورموزها وكذا. فلازم ده يتراجع قبل ما نبدا كورس اماديوس عامه، او اللي حابب يدخل المجال لازم يراجع كورس اول 3 4 حلقات في كورس السياحه، عشان يعرف ايه هي السياحه بتاعتنا وشغاله ازاي ودنيتنا شغاله ازاي. تمام. فانا ده كله انا طولت عليكم عشان اقول لكم ان انا عفوا بشرح لكم من واقع العمل، الخبره اللي اكتسبتها ازاي تشتغل على السيستم من واقع العمل. العميل جايب لك الجواز وخد، انت هتطلع كل حاجه منه، هنشوفه مع بعض، جبت جوازات اكتر من جنسيه. مثلا في انتري مثلا، التسعير اللاست نيم، سوري، اللي مثلا خدت السيجمنت وعايز اسعر، انا بالغلط عملت فازر اكس راي بيتر، دي الفازر اكس راي بيتر، يعني سعر لي السيجمنت ده، بس دي المفروض هيجي لك مسج نيد نيم. احنا الاخطاء دي هناخدها، الاخطاء دي هنعرف نصلحها، عشان ما تقلقش ايه ده طب ايه انا مش فاهم ايه نيد نيم دي. لكن لو انت عرفت مني مثلا انه نيد نيم دي معناها انه لازم الانتر ده تستخدمه مع الحيز اللي فيها اسماء بس، ما ينفعش بدون اسماء. طب ايه البديل ليه؟ ما انا هديك البديل برضو بتاع، او الغلط ده اصلحه ازاي؟ انا عايز اسعر دلوقتي، مش لازم اخد الجواز من العميل، ما احنا طبيعي بندي السعر للعميل في الاول. تمام. يبقى انا عايز اسعر دلوقتي، مثلا ايه اللي هعمله؟ اف اكس اكس عشان تسعر لي نفس الكلاس اللي انا واخده، لو مثلا على البيزنس كلاس، ودي هتنفعنا يعني في البيزنس كلاس، سوري، اللي هتنفعنا ان احنا لو واخدين درجه معينه عايزين عليها. تمام. او مثلا كلاس معين. تمام. مش عايز يعني مثلا في بعض الاتحاد مثلا اليونايتد كلاس عليها مثلا ما فيهاش لاجج، ما فيهاش وزن حاليا، هاخد الكيو عشان يديني لاجج. فانا مش هعمل اف اكس ار او اف اكس بيبي لو هو في بوكينج، لا، هعمل اف اكس اكس بس عشان يديني نفس السعر اللي على الكلاس ده مثلا. ده حاجه بسيطه يعني، ده غير ان انا لو بعمل ريشيو لازم استخدم الاف اكس بي بس، ما استخدمش الاف اكس بيبي كده. فالمهم ان انا عرفت فهمتك دلوقتي انه انا عشان اف نيد نيم دي المسج دي بتيجي علشان ما فيش اسم، فهناخد الاخطاء. احنا هناخد حاجه جديده دلوقتي في اماديوس، زي ما خدنا في الريشيو. الريشيو لما خدنا الاخطاء، اخر حاجه في الريشيو اخدنا الاخطاء وتصحيحها. فانا هعمل لك زي كده في البيزك اللي ما عملتوش في الاول، هنعمله، هناخده، دي حاجه جديده على الكورس، هناخده، هنعرف الاخطاء اللي بتظهر لي ايه واعالجها ازاي، الانتر اللي استخدمه الصح ايه، بالشكل ده. دي حاجه بسيطه زي الاسم مثلا، دي حاجه بسيطه. هنشرح كل حاجه هتيجي على الشاشه، من واقع الشاشه اللي هتشرح على اي انتر هناخده هنشرحه. الحاجات المهمه جدا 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 هي اللي هتتشرح، والباقي يعني في حاجات مش مهمه خالص، اللي اقول لك عليه مش مهم، انت بس مطلوب منك كذا وكذا، بس انت شايف الشاشه ايه ده وايه وده ايه، هنفهم ده ايه وده ايه. بس اللي مش مطلوب منك مش هقول لك ما تركزش، هقول لك انت انا اركز عليه براحتي، وبركز عليه جدا كمان يعني، على الاخر بركز عليه براحتي خالص يعني، بديكوا بالراحه يعني.
تمام. بس انت بقول لك ما هشرحه، بقول لك ما تركزش على الحته دي، خليك مركز في الحته دي، دي اهم حاجه عشان ما تتوهش انت وبتعمل الانتر او بعد ما تعمل الانتر. المهم، فاحنا هناخد الكورس اللي تابع معايا قبل كده واللي خد معايا فاهم احنا ماشيين ازاي. بناخد الكورس، بناخد فنيات الحاجه اللي احنا بناخدها، سواء ريشيو بيزك ريفاند مش عارف ايه. بناخد اهم الاساسيات بتاعت كل حاجه، المطلوب عندي ايه كذا. يعني هناخد كل حاجه ان شاء الله في البيزك بطريقه حلوه بطريقه شيقه. انا طولت عليك والله في الشرح انا عارف، بس انا عايز افهم الناس اللي لسه هتدخل معانا. انا لسه هبدا شرح في اماديوس نفسه، ايه اماديوس اصلا وايه سيستم وايه كذا وايه كذا. بس انا بشرح لكم عشان الناس تقرر يا تكمل في الفيديوهات وتشوف يا ما تكملش، براحتكم، لكم مطلق الحريه. واللي هيستفاد يبقى كتر الله خيره يشيرها لاصحابه. تمام. اللي مش هيستفاد شايف حاجه غلط، شايف حاجه، اللي عايز اللي شايف ان انا بقول حاجه غلط يعدل عليا يا اخوانا. حتى لو انتري دخلته غلط او طريقه غلط وقال لي لا ده الشرح يشوف ده الحمد لله، انا ما فيش حد بيعدل عليا الحمد لله يعني. الحمد لله يعني. حتى كان في حد عدل عليا في حاجه قبل كده وهو عارف نفسه، انا رديت عليه رد باللي انا اعرفه واللي جربته واللي حصل معايا، مش رد كده وخلاص في الكومنتات عندنا مش في الجروب، ده في القناه عندي. انا رديت عليه من واقع اللي بيحصل معايا، انا ماليش دعوه في كذا بيحصل ايه في كذا، كل دوله بيحصل فيها حسب اللي فيها، بس السيستم بتاعنا واحد. مره انت عملت حاجه وقبلها الطيران اوكي، يعني مثلا زي ايه، يعني مثلا زي الكريدت كارد. اصلا السيستم حاليا ما بيقبلش الكريدت. انا عندي في الكويت هنا الكريدت كارد ما بيقبلش على فلاي دبي. ممكن واحد تاني في امريكا يقول لي انا فلاي دبي يجيب لي كريدت كارد عندي على السيستم، مش على الاونلاين، على السيستم عندي. انا ما جبلتش الايزي باي عامه، يعني مش الكريدت كارد بس، ده الايزي باي نفسها ما قبلتهاش، اللي هو احسن من الكريدت كارد بالنسبه لاماديوس وبالنسبه للطيران يعني. طب ما جبلتهاش، واحد يرد عليه يقول لا ده بتقبلها. طب ما يا ابن الحلال انا في دوله وانت في دوله. انا بقول ممكن في حاجات، انا بقول ممكن، وبصراحه هو ده اللي حصل قبل كده يعني. هو ده اللي حصل، واحد دخل يقول لي كريدت كارد وبينفع تصدر. لما نزلت حلقه الايزي باي لو حد يراجعها لك الكومنتات من الاستاذ المحترم، انا طبعا بحترمك طبعا وبحترم رايك، بس الوضع يا اخوانا انه انا يعني برد بالواقع. انت رد عليا وبيقول لي ده انا عادي بصدر بالكريدت كارد وشغالين في مصر بيها، شغالين بيها عادي. كنتش اعرف فين من قبل ما اعرف فين الدوله، بيقولوا كل دوله وعلى حسب. انا هنا صدرت بكريدت كارد العميل اصلا يا اخوانا مره، وبعد كده راح المطار قال له فين الفيزا بتاعتك، مين اللي مصدر لك، مين اللي عمل لك. وعلى اماديوس، يعني المفروض ما يسالهوش اصلا على اماديوس، بس انت باين عنده انه كريدت كارد، ما يعرفش اماديوس ولا مش اماديوس العميل الموظف هناك. هو باين عنده انه اتصدرت بكريدت كارد، السيستم اداله نوت بكده بتاعه، فين انا عايز اخر اربع ارقام عايز كذا، ادينا له المطلوب ايه. في احيانا كريدت كارد مش راضي يصدر، والله الايزي باي نفسه مش راضي يصدر على فلاي دبي، تخيلوا. ففي كل دوله اللي شايف خطا في حاجه معينه تمام يقول له ده خطا، وانا هوري له الصح ايه وهفهمه انه انا ده حصل معايا قبل كده واحد اتنين تلاته، هوري له على السيستم عملي. احنا بنشتغل كله عملي زي ما انتم شايفين يعني. المهم هنفهم واحده واحده مع بعض. كل حرف بنشوفه على الشاشه ان شاء الله هنشرحه. تمام. هنعرف المعنى الحرف اللي بيطلع ده معناه ايه، وازاي بيجي من فين وبيطلع من فين، وميزاته ايه وعيوبه ايه، واستخدمه امتى. كل حاجه كل حاجه في السيستم. انا ده كله مقدم يا اخوانا، يعني ده كله مقدم، هندخل في السيستم دلوقتي ان شاء الله، المقدم بتاعت السيستم نفسه. بس المهم قبل ما نتعرف على اماديوس، تمام. أه بحب ارجع طبعا اقول لكم من تاني انه مجالنا عباره عن رموز معينه لكل شيء، فيها لكل شيء رمز. تمام. فالسيستم سواء سيبر اماديوس، السيستم عامه جي دي اس عامه. تمام. سواء اماديوس او سيبر او جاليليو. تمام. الرموز والاختصارات واحده، هي يعني كل الدول هي وكل الطيران هو، بس طريقه الشغل على السيستم ده ايه والانتري ايه اللي هيتحط غير الانتري ده، بس هي فكره السيستمات كلها واحد، لانه ده نظام عالمي. تمام. انظمه عالميه، وده منظمه الطيران المدني اللي حطاه. حلو. والإياتا. فاللي هو ايه، هنعرف يعني عرفنا قبل كده انه اكواد. يا ريت تراجعوا الحلقه بتاعت الاولى والثانيه والثالثه على ما اعتقد، لانه كلهم شاملين فيهم كذا حاجه. تمام. هتلاقي رموز السنه، رموز الشهر، كل الرموز اللي بنستخدمها في السيستم كلها بما فيهم الالفابيت برضه عشان نعرف نكلم الطيران موجوده برضه. فانا هسيب لكم اللينكات برضه اللي تايه او اللي مش عارف او اللي ما كانش متابع، هسيب لكم اللينكات من تحت. تمام.
ف راجعوها وشوفوها، لانه احنا مش هنشرح رموز الاول. كنا الاول شرحت عشان انا اقصر الوقت دي حاجه ودي حاجه، فخليتها لوحده في كورس السياحه عشان لما نبدا كورس اماديوس تاني وسيبر ان شاء الله قريب. تمام. لما نبدا كورس اماديوس تاني نفهم الرموز على طول من غير ما نقعد نشرح البسيط بس، او نشرح الانتري بس وبسيط عن الانتري نفسه او الكود نفسه او كذا. بس المهم نفسه ان احنا هنشرح كل حاجه في السيستم بتاعنا. بس كاكواد نرجع بقى ونشوفها، لان انا هذكركم تذكير بيها مرور الكرام كده عليها، لانه احنا واخدينها قبل كده الحاجه دي. تمام. سواء رموز الايام او الشهور طبعا او السنه، وخدنا كمان لغه السياحه عشان نعرف نتكلم طبعا زي ما بقول لكم في نتكلم مع الموظفين. لو عندي ريفرنس رقم حيز اديهوله ازاي؟ A B C، ممكن ما في بي تقيله بي خفيفه، لا A الفا بي بيتر مثلا، بي خفيفه اللي هي البي خفيفه دي بيبي مثلا بالشكل ده. ومش شرط، بس انا يعني انا بديها لكم مش شرط نفس الحروف اللي انتوا اللي حطها الاياتا، او هي يعني لا، يعني بس تدي له الكلمه يعني. البي اللي هي البي خفيفه دي ممكن اقول له بي از بوك، هو فهم انه بي احط حرف البي الخفيف. اس از شوجر، ساره، سييرا كده. مش لازم، بس اللي هم انت تدي له كلمه مقابل الحرف عشان يعرف يحط الحرف صح. انت بتمليه مثلا في التليفون، بتملي بتكلم اماديوس السيستم عشان في حاجز عندك، في مشكله في كذا، في اتلغى، في عايز تعمل كذا، تعمل ايا كان، بتكلم الطيران تستفسر منه. فكله شغال عالميا في البلاد العالم كله، يعني البلاد العربيه الاوروبيه كله شغال بالشكل ده. في مصر، في امريكا، في اوروبا، في اسيا، في الكويت، في السعوديه، في اي دوله بالعالم كلنا شغالين بنفس اللغه. تمام. وعرفنا كمان برضو في المدن والدول والطيران برضو كله عباره عن كواد، وده اللي هنشتغل بيه على السيستم ان شاء الله. يعني الاكواد دي اللي احنا خدناها قبل كده هي دي اللي هنكمل بيها، هي دي اللي هنكمل بيها شغلنا على السيستم. فاللي مش متابع قبل كده هسيب لكم الفيديوهات اللي فيها المعلومات دي من تحت في الوصف، وجربوها وشوفوها يعني. هنبدا على نظام اماديوس مع بعض. ايه هو نظام اماديوس؟ هو نظام عالمي يتيح لك امكانيه الحجز على مختلف وسائل النقل. طبعا مش في كل الدول، منها النقل الجوي. تمام. اللي فيها جميع شركات الطيران، هو ما بيضم ما حوالي 150 طياره على مستوى العالم لكل دوله، يعني حوالي 150 160 دوله على، يعني يعتبر كل العالم ضموا سيستم اماديوس فيه كل الطيارات تقدر تحجزها من عليه. تمام. طبعا في طيران طبعا عشان ما حدش يجي يقول لي برضو، يعني انا هقول له كل حاجه والصح بتاعها او العام بتاعها او الخطا اللي ممكن ايه، سوري حد يمسكوا عليا وحد يقول لي لا. بص يا اخوانا، الطيران السيستم فيه ال 150 دوله و150 طيران هيظهر عندك، بس في حاجه ان احنا ما بنرضاش نشتغل. احنا لو اتسعرت معانا ممكن نصدرها، بس في حاجه انه انا طياره مثلا زي ايروفلوت دي مثلا الروسيه، انا مش موجود سوقها في الكويت هنا، يعني ملهاش ماركت في الكويت، مش موجوده عندي، مش موجوده يعني ما بتجيش هنا دايركت روسيا من موسكو الكويت مثلا، بس موجوده في مصر. هي في الحاله دي انا ما اقدرش احجز عليها. ليه؟ لانه لو حصل تغيير في الرحله، لو حصل الغاء للرحله، انا مش هقدر اصدر عليها. غير كده ان انا برضو كاوفيس اي دي، كاياتا نمبر. تمام. اياتا ممبر، انا عضو في الاياتا، غير الاياتا نمبر بتاع السيستم نفسه. كاياتا ممبر انا عضو في الاياتا، انا ليا طيران شغال عندي على سيستم اقدر اصدر عليه، بس ما اقدرش اصدر على الباقي. فمش متاكتف اوتوماتيك، لازم ابعت ايميلات للطيران واقول له اكتب لي 1 2 3 الطيران ده مثلا، زي شفنا في الايميلات. حلو. فاذا متاكتف عندي اقدر اصدر عليه. يعني انا ممكن مثلا ايروفلوت متاكتف عندي، يعني اللينك اوتوماتيك متاكتف عندي، مع انه في مصر لما رحت مصر واشتغلت في شركه حاولت اكتف، قالوا لي لا اشتغل من شركه قديمه، لان احنا ما عندناش دلوقتي حاليا لينكات جديده، ما نقدرش نديك لينك جديد يعني. تمام. بس عندي في الكويت كان متاكتف اوتوماتيك مع انه مش شغال هنا، وكنت اقدر اصدر عليه، بس للاسف مديني ابروف يعني الاياتا وكده اوتوماتيك ان انا اقدر اصدر عليه، وحطوا لي في السيستم عندي. تمام. طبعا دي هنعرفها النهارده الحته دي عشان برضو نعرف ايه الطيران اللي نقدر ايه الطيران اللي يقدر نقدر نصدر عليه يعني وكده، وهنشوفها مع بعض. تمام. ف لكل حاجه اوكي عليه ال 150 دوله، بس انا في دولتي اقدر اصدر الدول اللي
من الاياتا اللي محطوط لي اوكي اقدر اصدره. تاني حاجه بل لو حتى لو مثلا الامريكان ايرلاين لو ملهاش ماركتنج، يعني ملهاش سيلز عندك او ملهاش مندوب مكتب في دولتك، ممكن تصدر عليها لو هي متاكده من الاياتا بتاعك، لو هي نازله على الاياتا بتاعك. بس لو حصلت حاجه في التيكت هتقول للعميل روح امريكا راجع الطيران هناك، ولا انت هتجيب الامارات من فين؟ حتى اماديوس نفسه يقول لك ما تصدرش علشان كذا وكذا وكذا. المهم النقطه دي خلصنا منها. السيستم برضو عالميا بيستخدم في الفنادق، تحجز فنادق، بس حاليا في الكويت وقف، وكروزات ممكن تحجز من عليه الكروز، وكان في تورز برضو قبل كده تقدر تحجز من عليه التورز بتاعتك الجولة عامة، يعني ايه تحجز مثلا رحلة سياحية هنا رحلة سياحية هنا بالشكل ده. تمام. ف فاللي هو ايه موجود عليه كل حاجة تقدر تعملها، بس مش في كل الدول برضه، في دول مسموح بيها ويقدر يعمل منها أي حاجة، وفي دول لا. كان الانشورنس برضه، بس الاي اي جي أصلا اتوقفت في الكويت، كان شركة اي اي جي عليه انشورنس تقدر تعمل تأمين السفر من عليه برضه، وحلو وطريقته حلوة. بس أنا ما عادش، احنا عندنا وكيل للانشورنس وبدأنا ناخده بيه وخلاص، يعني نعمله بيه. تمام. نصدره منه على طول يعني والكلام ده. المهم السيستم برضو بيتيح لك تعديل طبعا تصدير التذكرة، حجز التذكرة نفسه عن طريق أي طيران. أوكي. بتحجزها برضو هيمكنك من إنك أنت تعمل تعديل وتغيير على التذكرة، تلغي السيجمنت، تلغيها، أيا كان تعمل إيه في الحجز بتاعك، اعمل اللي أنت عايزه فيه. تمام. بيتيح لك بدل ما ترجع للطيران، يعني بدون العودة للطيران دايركت تقدر تعمل التغيير ده من عندك. غير اللي حيز اونلاين، احنا الفرق بيننا وبين اونلاين انك انت بتيجي في ال10 دقائق بتكون خالصه، لكن على الاونلاين لازم يروح شركه الطيران عشان يعرف يعمل حاجه، او لو هم ليهم كول سنتر يكلم بقى ويشوف هتروح لمين. لكن احنا مكاتبنا مفتوحه، احنا الفرق بيننا وبين الاونلاين اهو، هيجي عندنا في 5 دقائق كل حاجه تكون خالصه، هيكون واخد السعر وتمام وزي الفل. ممكن في ال5 دقائق نعمل له ريشيو كمان، لو هو انجز معايا بس واختار اليوم بتاع، ممكن في 5 دقائق يكون مخلص له تذكرته، لكن عشان يحجزها من على النت قصه ومشكله يعني. تمام. آه وزي ما قلنا طبعا المجال، هنعيد مرة تانية، المجال كله مش السيستم بس، عبارة عن رموز وحروف وأرقام لازم نعرفها مش نحفظها. الرموز والأرقام دي يا إخوانا مش للحفظ، ده للفهم. أنا فهمت إنه التاريخ 3 حروف مثلا، سوري التاريخ رقمين، الشهر قصدي. تمام. الشهر 3 حروف، جانوري، جولاي مثلا. فخلاص مش محتاج احفظ حاجه تاني. الاكواد اللي مش سوري اللي عايز اقول مش تحفظوش، اللي هو الدول مثلا، او المطار مثلا زي كايرو. انا عرفت انه كايرو CAI ده مش محتاج اصلا، حفظته ما حفظتوش، انا هعرف اجيبه بانتري، مش محتاج احفظ المدن، مش محتاج احفظ دمشق سوري الطيرانات الداخليه هنا ايه وده، لا انا اعرفهم معرفه اوكي كثقافه يعني لما يجي حد يقول والله انا عايز اروح مثلا في امريكا من ولايه واشنطن لولايه كذا مثلا كاليفورنيا. تمام. هل في مطار في كاليفورنيا؟ هل في مطار في واشنطن؟ دي مش هنقول هل في، لا كاليفورنيا مثلا هل فيها مطار؟ اه والله فيها مطار مثلا، اشوف ايه المطار، مش لازم احفظهم، في انتري عندي جيب لي المطارات اللي في المنطقه دي. ولو مع لو مش عارف الاسم برضه، انا قلت لكم قبل كده ازاي، هوريكم تاني. لو انا مش عارف الاسم نفسه بتاع المطار ده، انا هعرف اجيبه ازاي اسم المطار صح عشان اكتبه على السيستم صح ويطلع لي الاسم صح. مش المطار صح ولا لا، انا الاسم نفسه بتاع السبيلنج بتاع المدينه بتاع المكان بتاع المطار بتاع الدوله اللي رايحها ايه، هنعرف نجيبه ازاي برضه حتى لو مش موجود يعني هو مش موجود على السيستم. كل حاجه انت اللي بتدخل الانتري دي ان مثلا، عشان لو عندي اسم، طب الاسم لو مش صحيح هجيب لي اسم مكان تاني خالص، فانا لازم ادخل الاسم بالظبط بالحروف بتاعته. تمام. طبعا هنتعلم على اماديوس ازاي نتعامل مع العميل نفسه ونجيب له الافضل والاوفر، ونقعد نقلب كده في السيستم مع بعض. تمام. الاسماء برضو زي ما قلت لكم هنعرف الاسماء ندخلها ازاي، مش الانتري بس، الفيرست نيم ايه هو والفاميلي نيم ايه هو والكلام ده. تمام. ده بالنسبه لايه لاماديوس نفسه، شويه افكار عنه. تمام. ال قبل ما نبدا عملي، يعني انا بقول لكم ده كله قبل ما نبدا عملي. تمام. بالنسبه اللي لسه ما دخلش المجال، انت لو بتدور على مجال، طبعا احنا شرحناه برضو في مجال السياحه، وشرحنا ايه مجال السياحه، ارجع الفيديوهات اللي هسيبها من تحت، تسيبها يعني ادخلها. الكورس هنعيده من جديد، بيزك اماديوس اهو. تمام. شوف البيزك
او خد اتفرج معانا على الفيديو، شوف الكورس وشوف وضعه وشوف الانتريهات، بس انت لازم ترجع لكورس السياحه عشان تعرف احنا هنشتغل ازاي. لان انا مش هعيد كل اللي فات تاني، مش هعيد كود الدوله وكود مش عارف ايه، وده كود عباره عن حرفين وده لا. احنا فهمنا انه الدوله عباره عن حرفين، والمدينه او المطار 3 حروف، والتاريخ ويرمز للايام الاسبوع برقم برضه في السيستم ده كله شارحينه. فلازم ترجع لاول 3 حلقات سياحه من كورس السياحه عشان تفهم معايا الكورس. انا النهارده مطول عليكم وانا عارف، معلش تمام، انا مطول جدا كمان معاكم، بس عشان اقول كل حاجه نفسي فيها بقى. يعني احنا هنبدا اماليوس بقى، نفسي اقول كل حاجه نفسي فيها ونفسي اشرحها، يعني بغض النظر عن سيستم كدردشه بيني وبينكم مش اكتر يعني. المهم، اللي بيدور على شغل جديد او اللي هو برضه شغال هتستفاد ان شاء الله، مش هتستفاد. واللي شغال اخوانا او خد الكورس قبل كده يديني رايه برضه تاني، مع انه في ناس ادتني رايها، شكرا الحمد لله ليكم يعني. الحمد لله ربنا الاول طبعا، وشكرا ليكم تمام. والحمد لله جدا ان انا وصلت، يعني وصلت لكم المعلومات واستفدتوا، برغم انه كان الفيديوهات القديمه مش واضحه. اكرر تاني شكرا ليكم تمام. لو عايز تدخل المجال لسه جديد السيستم ده، وكورس السياحه الاول برضه هيفهمك ايه الدنيا بتاعتنا وشغلنا شغال ازاي. طب بغض النظر عن انت المجال فيه كوارث، فيه عواقب، فيه مشاكل، كل مجال فيه مشاكل. ممكن يجي لك زبون يتبلى عليك، دي هتعمل حسابها ومش هتشتغل، يعني مش هتشتغل في اي مكان. الزبون ممكن يجي يقول لك انت حجزت لي بالغلط، وبتحصل، حصلت معايا كتير، ويدبسك انت في التيكت، مفيش مشكله. بس دي غلطات دي يعني نحاول نتجنبها، او ندي كل حاجه للعميل افضل. طبعا كورس السياحه، كورس الموظف الماهر لسه هناخده، ازاي تبقى موظف ماهر، من ضمنها الحاجات دي. ازاي تبيع للعميل، ازاي تاخد وتدي معاه في الكلام، ازاي تقنعه، ازاي حاجات كتير. بس المهم انك عايز تعرف السيستم نفسه، هتكمل معانا، هتشوف كل حاجه عملي قدامك. الفيديوهات اللي هتشوفها دي كانك قاعد في شركه سياحه بالظبط، كانك قاعد في مكتب بالظبط، دي شاشه قدامك. الانتر اللي بتعمله مش هيظهر اكتر من كده. يعني انا هعمل الانتري او هشتغل، الشغل اللي هيظهر على الشاشه هو ده شغلنا عامه من الف للياء في الكورس الاساسي لحد ما تصدر التذكره. كل حاجه هنخلصها. شوف الكورس ده راجعه، هتستفاد جدا جدا تمام. هتقرر تكمل في المجال او ما تكملش، هتشوف السيستم ايه وضعه، الاكواد كذا، هتشوف انت. لانه انا واحد من الناس، مثلا لو واحد جاب لي شغل سكرتاريه تمام، انا مش هشتغل فيها لان انا ما بحبش الرياضيات. فشوف معانا وشوف هتقدر تكمل ولا لا. فالمهم يا حضرات، السيستم لما تشوفه، ده لسه هيبدأ في المجال، هتطمن نفسيا يعني لما تشوف، او هتحس انه مش يعني مش مناسبك. يعني زي احنا بنقول مثلا انا ما بحبش الرياضه اصلا، لو حد قال لي تعالى اشتغل كاشير، اشتغل مثلا في حسابات، بقول له ماليش خلق للشغلانه دي. يعني انا مش هقدر اشتغل في المجال ده للاسف، يعني انا ما بحبش الرياضيات مثلا. واحد قال لي تعالى اشتغل مثلا في كذا، انا ما انا اعرف واقدر اشتغل، ومحدش فينا صغير عشان ما يقدرش يشتغل، بس مش حابب نفسيا، مش هترتاح ومش هتبقى مبسوط في الشغلانه. فاللي هيشوف الكورس معايا يا اخوانا هيشوف نفسه مطمن نفسيا، مرتاح نفسيا. هو اللي اشتغل خلاص، ومجبر ان هو يتابع الكورسات او يشتغل او يثقف نفسه اكتر ويشوف اكتر ويشوف الحاجات الجديده اكتر. اللي لسه ما اشتغلش يتابع ويشوف وضع السيستم ايه، ويشوف يعني هيقدر يكمل بالوضع ده ولا مش هيقدر او لا، او هيستوعب السيستم ولا مش هيستوعب، او المجال حلو بالنسبه له او لا. بس برضه راجع بتوع السياحه الاول عشان برضه تفهم اكتر. المهم، برضه لو زمايلنا طبعا الاعزاء، طبعا برضه في حاجات جديده هتاخدوها في، زي ما قلت لكم حاجات هناخدها مش هتلاقوها في السنترات بتوعه التدريس ولا المراكز بتاعه التدريس اللي بيديك ملزمه وخلاص تمام. غير كده اللي هيبدأ في المجال برضه يا اخوانا، يعني انت لو شفت الفيديوهات دي وتمام وزي الفل، مش هيحتاج ما عندك غير انك انت تطبيق على الكمبيوتر بس. تشوف الانتري ايه، تروح على الكمبيوتر تطبق الانتري. في شركات في مصر بتكون طالبه لسه تدريب، بيضربوك شهر ولا 2 في كل المجالات عامه يعني. يعني انا اخويا لسه شغال في شركه بترول في اسكندريه تمام. هو واخد كليه هندسه، لسه متخرج فريشمنت يعني. فهو متخرج لسه، فالشركه لما اخدته كشغل وتدريب في نفس الوقت يعني. بس طبعا قبل ما يشتغل اتسحل، طبعا اتسحل بمعنى اتسحل عشان يعني يتقبل في الشغلانه، يعني فاهمين؟ اتسحل بمعنى اتسحل، غيرنا احنا هنضيع يعني، هياخدنا دربنا الاول وبعد كده يدينا مرتب ضعيف. بس هو اتسحل يعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا، يعني ايه، شغلوا شغل بتاعه مش بتاعه في نفس الوقت
عشان يقرر صاحب الشركه يدخل الشركه ولا ما يدخلهوش. تمام. فهياخد 3 شهور تدريب وبعدين هيتعين. التدريب ده في منه اللي هو عارفه طبعا، وفي منه اللي لسه ما يعرفوش هيتعلم عليه. في العمل نفسه هيطبقه بقى، هو واخد كل حاجه نظري في الكليه بتاعته، هيطبق ده بقى دلوقتي. فانتوا زي كده يعني، او معظم المجالات في مصر، اللي بقول لكم عشان انا شايف اخويا راح مجال في مجال الهندسه، تمام، راح يشتغل طلب منه 3 شهور تدريب، سواء هيدرب هو على حاجات معينه، هو هيشتغل شغل مش شغله او مش مجال، يعني مش من مجال البترول، لا ده مجاله كهندسه بس قسم تاني مثلا. يعني انا كليه سياحه وفنادق بس ما كنتش قسم مثلا اللي هو السياحه، اللي هو كانوا بياخدوا فيه كورس اماديوس، ده اصلا كورس سياحه عندنا في الجامعه في الكليه. بس انا ما كنتش كورس سياحه، لذلك انا اتخرجت المفروض اطلع مرشد سياحي وكنت اطلع الكارنيه مثلا. بس انا اشتغلت في مجال السياحه برضه، بس قسم تاني هو قسم السيستم بتاعنا، التذاكر والفنادق والكلام ده. تمام. فبعض الشركات في مصر ممكن لو انت شفت الكورس ورحت هناك واشتغلت وقلت له عندي خلفيه عن السيستم، يشوف خلفيتك ايه على السيستم، ممكن يسالك كام سؤال هتلاقي اجابتهم في الفيديوهات. والله ما هتطلع من الفيديوهات اللي عندنا لو عمل لك تيست حتى وانت ما تعرفش حاجه، يعني ما اشتغلتش لسه على السيستم، قصدي يعني ما تعرفش الكيبورد اساس اي بي فيها لسه. بس لو سالك سؤال جاوبت عليه من الفيديوهات، لو متابعها وتتابعها كويس، هتشتغل في الشركه، اي شركه تروح تشتغل فيها وتتقبل فيها، لان هم اصلا عايزين مبتدئين وعايزين ناس يدربوها ويعلموها. بس هيقول لك خد كورس في المكان الفلاني، طب وانت واخد ليه؟ ما هو يقول انا مش واخد كورس، ما عنديش شهاده، بس شوف لي على السيستم هعرف ولا ما اعرفش. صدقوني اللي تابع معايا هيعرف اكتر من اللي شغال في، يعني اكتر من اللي واخد كورسات قصدي. تمام. هنبدا بالسيستم بقى يا اخوانا، كده خلصنا كلام وطولت عليكم وانا اسف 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 100 مره. حلو. هنا نبدا بالسيستم بتاعنا. ده السيستم بتاعنا عباره عن لينك هتلاقيه في اي شركه موجود. انت لو عملت كده فتحت تاب جديد في البراوزر، اي براوزر، هتكتب سيلينج، تمام، بلات، هيظهر لك هو على طول سيلينج بلاتفورم. تمام. او كتبت اماديوس، في كذا حاجه اماديوس عندي على فكره، سوري، اماديوس هنا جات لك انجلش كونتاكت كذا سيلينج كلاود سيلينج بلاتفورم، نفس الفكره. هتضغط انتر عليها يظهر لك ايه، تبدا تظهر الشاشه دي. تمام. بعد ما تبدا تظهر الشاشه بعد ما تحمل معاك هنا سيلينج بلاتفورم كونكت، بوت يور سيجن تو ورك توداي. حلو. هنا اماديوس، هنا بيجيب لك بعض الحاجات، يعني ذا لاتست اماديوس انفورميشن اباوت بي ان ار المنتس، دي فيها يوزر بتسجل بيه على فكره، وده تسجيلها حلو. تمام. هنا اول ما بتدخل كده، خلينا نتعلمها دي برضو مع بعض، بان انا قلتها لكم ده السبورت بتاع اماديوس يا اخوان. هنا اول ما تضغط عليها هنا اكسس هير، ده سايبها لك، هو بيقول لك ويلكم وترحيب بيك وكده. او اوفيس اي دي اند يوزر، اوفيس اي دي. هنا ترافل اجنسيز، الشركات، اف يو ار نوت ترافل ايجنسي كليك هير. طبعا لو كليك هير هيجيب لك الطيران ويجيب لك حاجات ثانيه. اوفيس اي دي اند يوزر نيم، اي دونت هاف ان اوفيس اي دي. طبعا هنا بيقول لك هتدخل بايه بتاعك، بالاوفيس اي دي والايجنت ساين، ولا بالاوفيس اي دي واليوزر نيم. انا مش فاكر داخل بايه بصراحه. بالايجنت ساين والباسورد. تمام. انا كده كده داخل قبل كده. هنعمل ساين ان. شوفوا هتلاقوا كورسات، هتلاقوا حاجات. ايرور ال اس اس ايزوليشن ايرور بليز تراي اجين اور كليك هير تو كونتاكت سبورت. في حاجه خطا في الباسورد، خطا برضو. طب ليه مش عايز يجي؟ فتح معي الباسورد كان في حاجه يعني. تمام. ابديت باسورد، الباسورد كان محطوط القديم، انا ما كنتش عملت له ابديت يعني. المهم يا اخوانا بصوا تريننج هوم، ده الهوم بتاع البيج نفسه. حلو. 20 hours ago في ناس منزله بوستات. تمام. اكس زي مثلا اكسبريشنال بي ان ار لايف اكسيشن ابديت كوفيد 19 سيتويشن كذا كذا. دي برضو معلومات تفيدنا طبعا كتير، اللي عايز يقرا يقرا. تمام. لا مش عايز حاجه. هنا نضغط على التريننج.
الكورسات اللي عندهم المتاحه حاليا. طبعا انت بتحط اليوزر بتاعك باين في دوله فين وفي مكان ايه وشركه ايه، فهو بيديك المتاح عندك او الحاجه اللي عندك. تمام. دي تريننج اكسس هير وايد رينج اوف فيديو دوكيومنتس اند اذر ريسورسز. بيقول لك المصادر اللي عندهم ايه. هنا اماديوس سيرفيس هاب، اماديوس سيرفيس هاب فيديو، سيلف ريجستريشن، كيس لوجين، سيرش براوزر، اماديوس هاب كلاس، كويك كارد براوزر. يعني دي الحاجات اللي في اماديوس ليرنينج. يعني هتتعلم يعني. ده تصفح بقى، تصفح شوف هقدر ايشو ريفاند كريبتيك ادفانسد. يعني انا طبعا مش عارف اوريكم ايه ولا ايه لانه هو كبير، يعني مش هشرح كل. انا بدخل معاكم اي كلام كده وبتاع. هاو تو مانيوال ايشيو تيكت ويز بنالتي اي ام دي. يعني الكورسات نفسها يجيبها لك من جوه اصلا، يعني الكورسات نفسها او اسئله ناس بتسالها. شوفوا كورس بقى بالفيديو، يعني نفس الفيديو يعتبر اللي انا عامله لكم. Changes to something they have already booked, you may need to issue a new ticket in exchange for their existing ticket. You can complete this ticket reissue by following a step-by-step process that is often called manual reissue. To complete a manual reissue, you must examine availability, fares and fare rules, and update the passenger's PNR with the correct information. You may also need to handle penalty fees or fare reimbursements. In these cases, an EMD is issued in addition to the new ticket. Let's first look at how to reissue the e-ticket. هيشرح ازاي Here's an تعمل تيكت overview of the مانوال. steps you can take to reissue a ticket. First, rebook the flight segments. Then, price the new itinerary and calculate the ticket difference by comparing the new price with the amount already paid by the passenger. After that, you must prepare the TST and the fare elements for reissue. To do this, update the TST with the not valid after date and any new fare information. Set the TST for manual reissue. دي كده يا اخوانا هي شرحت لكم ايه الريفاند نفسه. تمام. عايز تقدم يعني خرافه خرافه. يعني الويب سايت ده ملوش حل، وكل شويه هتلاقيه يبعت لك ابديتات على ابديتس على الايميل بتاعك. تمام. طبعا التسجيل باليوزر والباسورد اصلا نفسهم هم بتوع اللي انت بتستخدمهم على اللي مش محتاج حاجه جديده. هو يبعت لك على الايميل الكونفirmation نمبر او الكونفirmation كود بتاعك. تمام. هنا الاكونت بتاعي هنا. طب انا عايز اعمل سيرش مثلا على حاجه معينه بس عشان اوريكم الكوميونيكيت. بصوا ده هو طبعا تقريبا اول حاجه اول مره تعرفوه، بس هو انا تقريبا يعني لما فتحت السيستم قبل كده وريتكم حاجه شبيهه بكده. تمام. اماديوس ارتكل سنتر، تكنولوجي بارتنر ستورز، اماديوس سيلينج بلاتفورم كونكت. خلينا ندخل من هنا برضه نشوف ايه الوضع. هنا برضه بيعلمك حاجات كتير. كويك مود كويز، سمارت فلو موديلز. طب خلينا ندخل اي سبورت. الاي ليرنينج فيديوز دي يا اخوانا هي دي اللي بتجيب منها كل حاجه. طب احنا دخلنا على تريننج والاماديوس ليرنينج باث ليسنز. انا بدور على حاجه بس في سيرش هنا على ما اعتقد كان موجود، بحيث ان انا اعمل مثلا عن الادفانس، عن البيزك، عن الكورس اللي انا عايزه. reissue and refund, last content, local security management, what is all fares, working with profiles, hotels, Quebec, starting with Amadeus quiz, طيب هنا عن الأسعار الفيرز. ده اللي هو
ده اللي هو يا اخوانا المانوال الاوتوماتيك بتاع السيستم نفسه. تمام. يعني ده برضو شارح لك هنا، يعني ممكن ما تحتاجليش على فكره، ممكن اذا حد عنده ده بس يدور في حاجات كتير هتحتاج، يعني الفنيات بس هتحتاج لي فيها. يعني شوف انا يعني بوريكم عشان بس ايه تفهموا اكتر. تمام. ده يعني كويس ان هو اللينك، انا اللينك ده كنت هجيبه لكم تقريبا، هو اللي هو نفسه اللي جبته لكم قبل كده، بس التاني هشوفه هو اسمه ترافل كوميونتي. ايوه ستارت. هنا بص، لو عايزين هجيب لك مثلا ايه اللي انت عايزه، البرودكت اللي انت عايزه، مثلا اكتب ايشيو، مش جايه. بس هنا الاختيارات بتاعتك اماديوس ويب سيرفيس، ويب سيرفيس، ان دي سي نيكست مثلا، تيكتنج تشين، شوفوا ده كله جايبه، سيلكت اول، برودكت ايرور مسج سام، اوكي. جو تو اماديوس سيرفيس هاب. هي دي تقريبا هو نفس الايميل. لا هو ده اليوزر ده، هو اللي انا شرحته لكم قبل كده يا اخوان. ده كده لو عندك اي حاجه ويلكم تو اماديوس لايف تراك كومنت. هنا لو عملت نيد نيمز جروب ونانسر، هنا جايب لك الناس اللي سائله ايه. تمام. بين بليز بين نيد ديت فورم هير. هنا الانسر بتاعه، الاجابه بتاعه واحد رد وي نيد اديت ان بي اور بي ان ار ريماركس اند كذا كذا كذا. المهم ده السيرفيس هاب اللي شرحته لكم قبل كده يا اخوانا، اللي هو بنجيبه من امازون برضه من جوه. فهو ده بيقول لك سجل فيه، سجلوا هتستفادوا. هتروحوا على ليرنينج هنا هتلاقوا الكورسات بتاعتكم موجوده. ايا كان احنا، يا الله، ايا كان كده ايه سجلنا فيه برضه هيفيدنا مش هيفيدنا، يبعت لك ايميلات على طول وي- ويجيب لك يجيب لك اسمه ايه ده يا رب يا الله، يجيب لك اي معلومات جديده حصلت برضه بخصوص كورونا، هيساعدك برضه، هيجيب لك حاجات كتير بخصوص كورونا. المهم يا اخوانا مع سيستمنا، ده السيستم بتاعنا اللانجوج انجلش. طبعا ما فيش لغه تانية، لو عملت كده مش هتلاقي، ما فيش. تمام. مش هتعرف تشتغل عليه، يعني ما تشتغلش غير باللغه الانجليزي. تمام. حتى لو انت صيني برضو، يعني الحروف كلها انجليزي اصلا، فهتخليه انجليزي برضو. حلو. بليز انتر يور ديتيلز تو ساين يو. انا طبعا عملت كنت داخل وعملت لوج اوت، فبقول لي انك انت طلعت اوريدي، دي المفروض ما تكونش موجوده، طلعت اوريدي لوج اوت. اليوزر نيم هنا اف ايوب، اليوزر نيم بتاعي الخاص بي انا كموظف. طبعا في مصر اليوزر نيم ممكن ياخدوا 10 او يشتغلوا شاشه واحده شغال عليها الناس كلها، كل واحد يجي يشتغل عليها شويه. فهنا احنا عندنا في في الكويت السعوديه تقريبا كل، يعني الكويت هنا عامه كل واحد ليه يوزر بتاعه. هنا الاوفيس اي دي، وشرحنا ايه الاوفيس اي دي قبل كده، وشرحنا ايه اليوزر نيم. اليوزر نيم ده بتاعك اسمك انت، اليوزر نيم مع اماديوس، مش مع الطيران المدني ولا اي طيران، ده مع اماديوس بس. تمام. زي الاسم بتاع، زي اليوزر نيم زي اسمك انت كده، اليوزر نيم بتاعك على الفيس، والباسورد بتاعك اللي انت بتحطه. وفي الاوفيس اي دي ده بتاع الشركه نفسه بتاعك انت، شركتك، الاوفيس اي دي بتاعتك شركتك اللي انت شغال فيها مع اماديوس، اللي هو بيكون اول حاجه المدينه بتاعه البلد، المدينه اللي فيها سيستم كي دبليو ال الكويت. تمام. مثلا في مصر هتلاقي سي اي اي كايرو، واي ال واي اسكندريه مثلا. تمام. مفيش اي حاجه الغردقه ولا الاقصر ولا اسوان ولا اي مكان تاني فيه غير المدينتين دول، هم اللي بيطلعوا عليه السيستم، لانه مركزهم في اسكندريه وفي القاهره. تمام. كي تي دي اللي هي زي كود الدوله. تمام. زي اي جي. تمام. بالنسبه لاماديوس سيستم اماديوس، والباسورد بتاعك. اماديوس لما تعمل لك يوزر، لما بتعمل اليوزر بتعمل لك اليوزر باسورد تقريبا هيكون معظمه نسبة 90% ان هو ما زال يمكن اماديوس 1 لما تعمل لك يوزر جديد وتبعته لك وتاكتفه، وعرفنا بتتاكتف ازاي وتبعت ازاي. وقلنا قبل كده وشرحنا انه ده يوزر لازم عشان تاكتف اماديوس عندك تعمل واحد خطوه اثنين ثلاثه، بعدين تاكتف اليوزر. يمكن اليوزر لما اتكلمناش عليه، بس تقريبا اتكلمنا. بس المهم انه اليوزر بتبعت لشركه اماديوس، انا عندي موظف اسمه فادي ايوب، عندي الشاشه اللي هيطلب منك الشاشه، هيطلب كل حاجه عندك، الاياتا نمبر بتاعتك، هيطلب منك تفاصيل كتير هتديها له. بس المهم هو اسم الموظف ايه، رقم تليفونه ايه، الايميل اللي هيتبعت عليه الباسوردات اليوزرات، ايميل الموظف يعني،
اصلا في اماديوس عشان اماديوس تبعت له اليوزر عليه الباسورد بتكون مختوم من الشركه عندك، وتبعتهم له في خطاب رسمي او ايميل رسمي، تبعته لهم عنديهم. اتفضلوا ادي البني ادم اللي احنا عايزين نشغله عندنا، نفتح له يوزر عندنا ايا كان. هيدوك الباسورد، هيقول لك اعمل ريسيت للباسورد، تعمل ريسيت بالباسورد اللي انت عارفه ومحدش يكون عارفه غيرك، وايميلك ما يتفتحش، ما تدوش لحد غيرك. ده اذا اليوزر هيكون بتاعك شخصي، بس اذا كل الشركه ما عليك، سيبه مفتوح عادي. اذا كان لكل الشركه هتعمل انت يعني. فاذا انت مسؤول عن يوزر في الشركه خلي بالك منه، لانه ممكن اي حد يدخل بالخطا. مش هنقوله ناويين، احنا ما نتوقعش الشر في حياتنا عامه يعني. بس انا ممكن دخلت، انا فاكر ان اليوزر بتاعي انا مثلا بسيب في ايوب ده مفتوح على طول اصلا على اللي عندي، فدخلت ساين مثلا، جا زميلي مثلا عايز يدخل بعدي، فجاي وبسرعه وبتاع، وعميل مستنيه على الباب يا سيدي، بقول يلا يلا خلصني مثلا، يلا بتحصل معايا، وانا كنت فاتح قبل ما هو يدخل، هوب راح فتح اليوزر بتاعي. مفيش مشكله، بس المشكله ان هو مع استعجاله ده بيعمل شيء خطا عنده. هيجي ديبت على مين؟ هو فتح اليوزر بتاعي، هيجي المشكله على مين؟ هو مش بايده برضه يعني. واحد جاي عايز يعمل ريش، والديبت ما بيجيش غير من ريش يا اخوانا، او سيجمنت اتلغى عليه الحجز وما حدش لغى، ما شالهوش. ما بيجيش من الريش، من الايشيو العادي يعني، ما بيجيلكش ديبت منه يعني. المهم، فالديبت ده اللي هو ديبت نوت، اللي هو غرامه يعني بتيجي عليك من الطيران. عملت ما دخلتش الكود بتاع الطيار اللي الغرامه صح. هي المفروض تدفع $5 $10، وعملتها فري من الضغط. العميل جالك ويلا يلا ولهف كده وخدك في الكلام، هوب عمل حاجه غلط كده. اليوزر بتاعك انت اللي هيظهر في الايرلاين، هيجي ديبت عليك انت، وانت تقعد تحتار مين وازاي وفين. مش هتعرف تشوف ايه دي يعني، مش هتفتكر ممكن. بس التذكره ممكن نرجع لاصلها، الهيستوري كذا كذا، نعرف مين اللي عمل ومين اللي سوى الكلام. بس في الاول وفي الاخر اليوزر بتاعك انت نفسك. ممكن لما يجي لك حاجه على اليوزر بتاعك ممكن ما تشكش ان ممكن حد يستخدمه بالغلط، ومحدش هينوي يأذيك، بس هو جروب الخطأ، هو عمل خطأ أصلا يعني. أنا ممكن اليوزر بتاعه عامل أنا الخطأ نفسه من اليوزر بتاعي، بس غصب عني. تمام. المهم يا اخوانا ايه كده، دخلنا السيستم. لحظة بس. المهم يا اخوانا انه ده السيستم بتاعنا. اليوزر بتاعك بيجيبه لك المدير اصلا المفروض، او السوبرفايزر هو اللي بيقدم لك عليه، او صاحب الشركة ايا كان مين مسؤول مع مدرسة عندكم. تمام. بعد ما تجيبه وتدخل، عملنا ساين ان هنا طبعا زيه زي اي ويب سايت، في حاجات ما بنهتمش بيها تحت النجرة ده كله. هنا دخلنا على السيستم بتاعنا من جوه البلاتفورم، او مكان العمل اللي هنشتغل فيه. ده المكان اللي هنشتغل فيه، اللي هندخل فيه الانتريهات بتاعتنا. تمام. هنا يعني سريعا كده الشاشة دي ايه عبارة عن ايه. هنا طبعا كلمة اماديوس الشعار بتاعهم. هنا فايل، لو عايز اعمل حاجة مثلا اخر بي ان ارز عندي فتحتها هتلاقيها هنا. لو عايز اعمل خروج منها اخرج، لو عايز اقفل الصفحة دي خالص برضو كأني عملت سين اوت اقفلها. عايز اعمل برنت، هعمل برنت سيف اند كونفيرم. لو في حاجة عاملها هنا ممكن اسيف، اللي هي سي ريسيف اي ار. المهم لو عملنا برنت كده هيظهر لنا ايه، مش هتيجي حاجة لأن مفيش حاجة غير آخر الحرفين هنا. بس المهم يعني أنا ممكن أكون عندي، ما علينا، أكون عندي صفحة كبيرة عايز أعمل لها برنت، أنا بضغط كليك يمين وبرنت مثلا، لا أنا أضغط هنا برنت يعني. دي كأنها يعني منها اختصارات ومنها كده يعني، اللي هو إيه، بس الانتري أسرع يعني. بص يعني مثلا نيو بوكينج فايل اير كذا كذا، ده اللي هيدخلك على إيه يعني، اير سيرش، هيدخلك على الأوتوماتيك. حلو. اللي هو ممكن تجيبها من هنا برضو يعني. شوف هي موجوده في كلمه فايل هنا، بس هي اهي الايكون بتاعها اسهل من هنا. تمام. ده الاوتوماتيك بتاعنا، بدخل مجرد ادخال بس. هو الانتر يعني مثلا ايه ان المفروض والتاريخ بعد كده، دي مقلوبه الدنيا شويه. والتاريخ 15 ابريل، وبعد كده كويت مثلا كايرو او كويت لندن. تمام. لا هو جايب لي الماسك جاهز هنا. تمام. ودخل بس فيه البيانات بتاعته ايه المطلوب. هنشرحه برضو مع بعض، وهناخد كل حاجه فيه مع بعض ان شاء الله. تمام. وليكن احنا طلعنا منه، دونت سيف، نروح للبيج اللي كنا فيها. هو لما بيفتح الاول كان بيفتح السيستم كده، وانت اللي تختار تضغط على نيو كومنت بيج. تمام. صفحه جديده. لكن هو اوتوماتيك السيستم بيفتح كده معانا. طيب هنا كلمه فايل دي، احنا جبنا اهو، شايفين دول الاير والهوتيل وكذا اهو، دي السياره وده الفندق وده الطياره اهو. بس دول يعني هم المنيو موجوده فيه كل حاجه، وفي نفس الوقت
هيطلب بقى ده الايقونات من بره والباسنجرز وريتريف ترافل بروفايل. لو عندك بروفايل عامله، طبعا انا البروفايل ده ظهر لي كام سنه احنا ما بنعملهوش، ما بعملوش خالص بصراحه. تمام. هنا برضو نرجع لفوق، باسنجرز المسافرين، نو فلاجز تو ديسبلاي. ما في، انت مش معلم حد او مش عامل بروفايل لحد او مش عامل فلاج لحد. نروح على بروفايل برضو تاني. هنا دول خلاص كرييت بوكينج فايل ستارتنج ويز، سيبك منها. نطلع برضو من ده كده اكس دونت سيف. هنا فايل، ده كله احنا ما خدناهوش قبل كده يا اخوانا. تمام. هنا دي كلها يعتبر خدناها وده خدناه خلاص. نيو جروب فايل بوكينج، ده سيبك، ده لو عايز تعمل جروب. نيو بروفايل ترافلر جروب اجنسي كومباني، عايز تعمل بروفايل لاي حد من دول، عايز تعمل مثلا لترافلر لمسافر عندك. بس دي قصه طويله اصلا، على اساس بعد كده بس ايه تعمل فايند، يعني اللي هو تعمل فايند بروفايل مثلا يجي لك الفايل بتاعه على طول جاهز. بس لو التاريخ منتهي لو كذا ممكن، يعني على قد ما هي مهمه. مثلا مستر تحط التايتل مستر برضو، دكتور او مستر. تمام. لاست نيم فادي ايوب مثلا. ديت اوف بيرث تحط تاريخ ميلاده. تمام. مثلا مش عارف اكبر بس ما علينا. ميل كانتري مثلا ايجيبت. جات لك مجرد ما تكتب له حرفين ثلاثة. ناشوناليتي ايجيبت برضو. لانجويج انجلش او عربي، خليها براحتك هنا. كاستمر اندكس دي مش عارف اكتب فيها بصراحة، بس ما مش لازم. كاستمر ستيتوس كاستمر فيرست كونتاكت كي كونتاكت. ايه هو بالنسبة لك ده؟ يعني البروفايل اللي هتعمله ده لمين؟ باسنجر تايب نورمال، هخليه عادي. هعمل ايه؟ او اديت ممكن تخليه ادلت مثلا. جوب تايتل مش لازم. يعني بروفايل كامل كامل كامل، يعني كلها ديتيلز. حلو. تليفون برضو تكتب التليفون والايميل وكذا، بحيث لما تيجي تعمل ريتريف يعني هنا لما تيجي تعمل ريتريف ترافلر بروفايل، هتلاقي تدخل ريفرنس او تدخل حرفين هيظهر لك بالشكل ده، هيظهر لك ده على طول جاهز. تمام. ده كده انا اديتكم الطريقه طبعا عشان نبني البيانات دي كلها يا اخوانا ناخد ساعه، فدي اديتكم الطريقه. بقى اللي عايز يعمل بروفايل للعميل عنده مميز كده بيجي على طول يحجز معاه يعمل. بس مشكلتها انه الجواز لازم بعد ما تختار بروفايل تاكد معلومات الجواز صحيحه ولا لا، هل ما زال رقم التليفون بتاعه نفسه هو ولا لا. بس بعد كده انطلق. تمام. دي خلاص خلصنا منها. طب نيو جروب، دي الجروبات. نيو بروفايل لو عايز تعمل جروب بروفايل، عايز تعمل شركه برضو. تمام. وكاله زيك، سوري، شركه سياحه يعني وكاله عندك او شركتك او كمباني لشركه تانية اللي هي شركه فيها اكتر من شخص. ودي نيو كومنت بيج اللي هي فين؟ شوفوا انت، انا عشان اوصل لها هنا. تمام. فتح لي نيو كومنت بيج، مع ان انا هي اهي يعني هو جايب لي اكتر الايقونات اللي انا بستخدمها، يجيبها لي اوتوماتيك قدامي بدل ما ادور في الفايل دي. تمام. لكن شوفوا دي رقم 4 هي فتحها لي. هي رقم 4 لأن فتحنا رقم 3 وقفلناها، فبيجيب لك مش مهم الرقم اللي تحت على قد ما إنه مهم أفتح لك كومنت بيج جديدة. لو ضغطنا هنا فتح لي رقم 3 جابها لي من تاني. تمام. وبقيت 5 كمان. طب نفتح هنا، هنا 4 بقيت 6. تمام. طب نفتح واحدة تانية بقيت 7. طب نفتح واحدة تانية بقيت رقم 8. بس اللي عايز أوصله لكم إن أنا أقصاها 6 كومنت بيج، 6 صفحات أقدر أشتغل أفتحها عندي. اللي هو أنا مثلا شغال هنا عملت اف اكس دي، وليكن طبعا إحنا لسه بنبدأ، بس وليكن أنا عملت اف اكس دي مثلا 10 ماي رايح مثلا بانكوك، وليكن عملت انتر مثلا. حلو. عملت انتر خلاص جات لي انتر كده. تمام. حلو يا عم الله ينور. طيب أنا مثلا خدت المكان هنا. حلو. في نفس الوقت عايز اشوف طياره تاني واخد مكان عليها برضو مثلا 10 ماي. كم ماي؟ 10. 10 ماي. مش عايز اخد سجمانين مع بعض او ثلاثه والخبط نفسي، عايز اعملهم في واحده مثلا بانكوك. تمام. كده شغال. طب مثلا في ده مثلا، طب انا الغي دي خالص كده.
تمام. مثلا عايز اشوف حاجه هنا تاني خالص. تمام. عميل جالي تاني عايز افتح ريفرنس مثلا او اسم عميل العجمي مثلا، عايز افتح حيز العميل مثلا، اشوف ايه اللي حاصل فيه، او جالي عميل وانا كنت شغال هنا. تمام. هنا مش هيفتح معاك بي ان ار تاني اصلا، ار تي سلاش العجمي، عشان برضو يبقى عارفين بالظبط. فينيش اور اجنور لما انت دي خطا من الاخطاء اللي هو ايرور بيظهر لك او حاجه بتظهر لك بيقول لك فينيش اور اجنور، يعني انت انهي اللي معاك الاول وبعد كده حاول تفتح بي ان ار جديده. تمام. يعني انا بحجز لعميل هنا، حجزته خلاص، اخد الجواز منه واكتب الاسماء الاسم او الاسماء. جاء عميل تاني في نفس الوقت استأذن من اللي قدامي مثلا وقال لي معلش اشوف كذا، فانا فتحت له يتاكد من الرحله مثلا، فتحت له الحيز بتاعه مثلا بالشكل ده في اريا تاني. دي فايده ان انا يكون عندي اكتر من كومنت بيج. ممكن اقفل ده كله. تمام. اقفل من هنا الانهاء بتاعه، افتح واقفل تاني. هو طبعا لما اعمل بانهاء بيجيب لي اخر حاجه اللي هي المين بيج، اخر حاجه كانت على المين بيج ايه. تمام. انا طبعا النهارده احنا ممكن ما اشتغلش خالص بس عشان اوريكم السيستم كله عباره عن ايه، عشان في حاجات انا نفسي انا اول مره اروح للفايلات دي بصراحه معاكم انا وبتكلم معاكم دلوقتي اهو. تمام. شايفين العجم عبد الله ده اخر واحد فتحناه، جالي في المنيو. تمام. دي هيظهر لي هنا، بس دي الاوتوماتيك، احنا مش بنشتغل اوتوماتيك طبعا، هنشتغل مانوال. خلينا في المانوال عامه يعني لحد ما الاوتوماتيك ناخده ان شاء الله كده، في انه في ناس عايزاه بصراحه، وفي انا لما رحت مصر انا شغالين بيه بصراحه، انا مش عارف ازاي يعني. سالوني تشتغل عليه وبتاع، قلت لهم انا اسهل لي الانتري، لذلك ما قالوا لي مع السلامه يعني، رحت وما رجعتش تاني عشان يتضح انه عشان السن بس في الاخر. ما اعرفش هل فعلا يمكن ما بيستخدموش غير باوتوماتيك ولا لا، بس هم سالوني تستخدموش ليه اوتوماتيك، ده كويس وغير. قلت لهم انا اسهل عندي الانتري اسرع، كل واحد شغال بطريقته يعني. هنا لو عايز تقفل كلوز، لو عايز تقفل الكل. تمام. بنضغط على كلوز واحده نشوف هيقفل واحده من دول، هيقفل واحده من البيجات اللي موجوده. تمام. دي كنت تعتبر خلصت، دي الاسماء اللي موجوده في الاخر. سيف اند كونفيرم، لو انا عامل حاجه هنا وعايز اعمل عليها سيف اند كونفيرم، ريسيف واي ار اللي هو جايب لك اي ار قصادها، ده هناخدها برضو بعدين، بس احنا بنشوف السيستم عامه. هنا جو تو مين بيج، هيجيب لك الصفحه الرئيسيه. بروفايل فولو اب، بروفايلات اللي عندنا مفيش بروفايلات طبعا. اد اير بوكينج، اد هوتيل، نفس الفكره اهم اهم. نيو بوكينج اهم، نفس الفكره برضو. جو تو اد اير بوكينج، هيفتح لي صفحة الطيران. ونفس الفكرة لو عملت سيف، ونفس الفكرة لو عملت اد هوتيل واد كار، وهنا الاسم الاخير برضو جابهولي. تقريبا كل ما افتح اي حاجة هيجيب لي اخر بي ان ار انا فاتحها، دي اخر ريفرنس انا فاتحها. طب سيتنج اكونت اند سكيورتي، تشينج باسورد لو عايز تغيره. الكوماند بيج عايز تغير فيها حاجة معينة. تمام. ديسبلاي سكريبت كذا كذا، دول اسيبهم زي ما هم. عايز تغير في الفونت سايز تغير براحتك، معاك يعني ال 22 الفونت سايز، والستايل جابوا لك هو هنا تحت طبعا، وانت ترجع وتشوف اللي يناسبك ايه. هنا برنت تكست 4000 دي تسيبها يعني سيبوها زي ما هو، عايز تلعب العب في دول، بس عايز تغير الشاشه وايت اند بلاك غير، عايز تغير اللي دي مثلا، ده اللي هو الخلفيه بتاعت الشاشه بتاعتك هتتغير معاك يعني، اللي هو ديسبلاي سيرفيس سوري باك جراوند فور جراوند كلرز، اللي هي الباك جراوند بتاعتك والكتابه هتكون ايه. تمام. طبعا هو موجود عندي بلو اند نيرفي، ده اللي موجود حاليا عندي. حلو. طيب سيتنج في ايه تاني؟ خلاص كوماند بيج. طب السكريبت دي اس ار، بصوا انا بضغط معاكم بامانه، انا يعني انا هشرحها عشان يعني انا هعرف اللي هيظهر ايه طبعا. You don't have permission to use the daily sales report. Please contact your Amadeus. انا اول مره اعرف انه انا السيلز ريبورت ده دايركت، بدل ما اعمل تانجو جاك كوين انتري اجيبه من هنا. بس طبعا عشان انا كنت ادمن في اليوزر القديم، بس بعد كورونا غيروا الوضع في الاماديوس، خلوا واحد بس ادمن يعني اللي هو كان اقدم واحد، وطبعا لما اتلغى لغوه لما انا اتعمل له بلوك اصلا عشان اكتر من 3 شهور ما استخدمتوش. فالسيلز ريبورت ده يا اما احد سوبرفايزر لوكال لوجن مش هيقدر، السوبرفايزر هو اللي يقدر. تمام. السوبرفايزر بس هو اللي يقدر يجيب الدونت سيف هنا من بيج عبد الله العجمي دونت سيف نيو كوماند بيج. دي السيلز ريبورت بتاعتي لو انا
اليوزر بتاعي عنديهم كادمن، تمام، سوبرفايزر اس يو مش اس اي. كوفيد 19 ترافل ريسك، هي دي كانت موجوده من قبل برضو، من شويه كان موجود اعلان عليها. مثلا search for airport cities states or countries، مثلا كويت، هنقول كويت نشوف ايه الوضع بتاعها. فلايت بلان مثلا، فلايت بان بارتيال، كرو اتلس كذا كذا. General information Congress has high number of COVID-19 cases relation it's happened due in part to large number of كذا كذا and marriage courses exclusive note or rarely one have been relaxed commercial. يعني كورونا دي بصوا عاملة زي صفحة ايه، يعني شوية معلومات عن الدولة اللي انت هتروحها، يعني دي شوية معلومات بس، مش يعني الوضع الحالي لكورونا ايه، يعني جايب لك اخبار كورونا دولة الكويت مباشر، ده جايب لك لينك كمان ما شاء الله، يعني جايب لك اللينك بتاعها. طب تعالوا نشوف من وزارة الصحة تقريبا ده. تعالوا نشوف ايجيبت، خلينا في ايجيبت اسوان، وده هتظهر لك كده، تضغط عليها only country information found for أسوان، فور عامة، يعني العامة مش المدينة بس، يجيب لك عامة مصر. هنا بيقول لك only country information found for أسوان، بيقول لك الدولة عامة، يعني المعلومات اللي اتوجدت بس للدولة مش للمدينة اللي انت اخترتها او المحافظة اللي او المطار اللي انت اخترته يعني او كده. هنا مصر هاي مرتفعة برضو، 5 ابريل 5 ابريل 5 ابريل مش عارف، انتري بان تيستينج يس مش عارف ايه. Egyptian the Arab world's most popular country has registered the second highest COVID-19، وصلت للمرحلة الثانية من COVID-19 in أفريقيا كذا كذا كذا، برضه يجيب لك ويب سايت هنا. طب والله هو حلو بصراحة، يعني ده أخبار عامة. يعني شوفوا أنا قلت لكم من قبل كده إن أنا بتعلم معاكم، إحنا بندردش، أنا بدردش معاكم يا شباب والله. هنا يعني كل واحدة يجيب لك اللينك بتاعها، ده 100 100 ده اللي عايز يتابع أخبار يتابعه من أماديوس باي، تمام، اللي هو كوفيد 19 أبديتس. طيب هنا ام اي 65 فيورز، برضه نشوفوا ايه launching the application. هو كده مش هيفتح، مش مهم ما علينا. تمام، هنروح تيماتيك سوري. ده على ما اعتقد يعني ياتا تيماتيك returns are required to use the register now. ده لو سجلت فيه، ده لو سجلت فيه هيبقى برسوم مش مجاني. ده التيماتيك بتاع، يعني انا سجل، انا قبل كده عملت بصوا اهو I wish to purchase the thematic script for Amadeus and have read and agree كذا كذا the thematic terms of use. ده التيماتيك اللي هو عارفين اللي هو ايه فيز in order thematic كذا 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 the fees concession، عايزين نوصل لكام سعره بس. هي تيماتيك أماديوس، حلو.
دي الشروط بتاعته عامة. ما ده اللي هو من شايفين انتوا الإياتا، علامة الإياتا أصلا في اللينك من فوق، ده من الإياتا برضه بس مع أماديوس. طبعا الترافل سنتر اللي احنا أخدناه هو تمام، بس ده فيه طبعا أكتر وأكتر طبعا، أفضل وأفضل تقريبا يعني أحسن يعني. المهم ده اللي عايز يسجل فيه سجل تقريبا. أنا معتقد كان $250، مش متذكر في الشهر ولا في السنة لما أنا رحت، لأنه عملت التفاصيل دي كلها. البيانات اللي كانت هنا دي مليتها كلها، وبعد ما مليتها لقيت ادفانس بعد ما عملت برشيز لقيتها $250 على ما اعتقد يعني. بس اللي عايز يشترك فيه يشترك، هيفيده اي حد داخل عنده. ده بصوا، ده توب التوب التيماتيك، توب التوب بمعنى توب التوب. يعني انا لو رايح افغانستان افغانستان يعني عارفين، لو رايح ايران، لو رايح اي دول محظوره في العالم، اي دوله، ابعد دوله في العالم رايحه، لو اي مكان في العالم، تحط الجنسيه تمام، وتحط الجواز بتاعه ايه نوعه وانتر بس. ده اللي بيستخدموه في المطار. يعني انا لو في المطار زي ما قلت لكم قبل كده في المكان في الفيديو اللي فات، يعني انا لو في المطار، مطار روما، وجاي من روما مصري رايح روسيا، وما فيش فيزا في الجواز، ما هو لو في فيزا في الجواز باينه فاليد، وهشوف في برضه سيستم تاني يعني. شغلهم بصراحه بيتعبوا بتوع المطار دول بصراحه. تمام. ف في فيزا بشوفها صحيحه ولا مش صحيحه، في سيستم كده بشيك عليه تابع للدوله اللي طالع منها. طبعا كل طيران مع الحاجات دي، وتقريبا هو بالتيماتيك برضه ده تقريبا يعني، على ما اعتقد ممكن نفس الفكره تشيك على الفيزا مضروبه ولا مش مضروبه. غير كده ما لقيتش فيزا على الجواز، هساله طب، هيقول لي اوكي اقدر اسافر. طب اتاكد ازاي انا كموظف عشان ما اسفرهوش دوله، والدوله دي تجيب لنا مشكله للطيران بتاعنا؟ حتى لو الطيران المدني برضه هيجي مشكله على الطيران، مشكله على الموظف اللي عمل كده. في تيماتيك بيدخل الرقم طبعا هو في المطار مش هيدخل 1000 حاجه، رقم الجواز واسمه، او اسمه والجنسيه او الجنسيه وسوري ونوع الجواز ايه، لانه الدبلوماسيين بيروحوا اي مكان في العالم يعني. 99% من الدول اللي حواليهم بيروحوها، ودول العالم كلها دبلوماسيين، اي حد بيروحها مجاني بيدفع فيزا عند الوصول. في دول لا، اعمل فيزا قبل ما تطلع مثلا يعني. فالمهم بيشوف الجواز بتاعه ده، الباسبورت بتاعه ايه، هيلاقيه على النورمال يعني. هيظهر عنده ان كان يحتاج فيزا للدوله اللي رايحها ولا مش هيحتاج. ما علينا، مش قصتنا، خلينا في سيستمنا. تمام. سيرفس هاب ده هو اللي احنا كنا من شويه انا بقول يعني انا جاي على مدرس من بره، لانه في حاجات كتير على فكره انا بكتشفها معاكم والله. ده نفسه هو سيرفيس هاب اللي كان من شويه، طبعا باسمه هو نفسه هو. ده اللي قلت لكم قبل كده، لو عندك حاجه فيها ايشيو، فيها غلط، فيها بتاع، يعني ما هو لازم يجي غلط قدامنا عشان نعرف يعني. بس المهم ما علينا، مش عايزين نشوفه. ده هو ده اللينك ده، هتضغط عليه هتسجل منه. لو انت مش متسجل هيظهر لك التسجيل، يقول لك سجل، واضغط اكتب تفاصيلك واسمك ورقم تليفونك والكلام ده، هتسجل من عن طريقه. مش الصفحه اللي من بره، لا، ده عن طريق هنا برضه تقدر تسجل. نبدا كده ايه، ننزل لتحت. طبعا هنا الاسم بتاعي لوج ان 15 ابريل اخر مره دخلت فيها، او حاليا يعني. هو انا دي بصراحه مش عايزها تكون اكتر اصلا قدامي، بس لانه انا لاست لوجن يعني اوريدي انا داخل دلوقتي، فطبيعي اللاست لوجن بتاعي. المهم ساين اوت، هنا لو عايز تضغط خروج هتطلع منه. ريتريف بوكن باي نيم، تمام، مع العجمي. هتعمل ريتريف، ده هيظهر لك اوتوماتيك الاسم. بس للاسف ده برضو حلو مش وحش، بس شغال اوتوماتيك. تمام. هنا ادفانسد، لو ضغطت على ادفانسد كده، ده اللي هو حاجه متقدمه شويه. ممكن لو عملت اهو، حط الاسم فيرست نيم فلايت نمبر، بالفلايت نمبر ممكن تبحث برضو. تمام. هنا يور سمارت فلوز، دي يور سمارت اوبن بوكينج. احنا لو دخلنا كده سمارت فلوز، تمام، هنا الابس، هنا الاي ام دي، هنا اي دي دبليو تي، سوري، يا الله. هنا دي بصوا يا اخوانا، يور بيرسونال سمارت فلوز. هنا السمارت فلوز دي اللي هي
جاهزه، اسطمبه انت مجهزها او السيستم مجهزها. يور اوفيس سمارت فلوز دي اللي مجهزها السيستم بتاعنا على طول، الاوفيس بتاعنا. دي الابس اللي هي تضغط عليها كي دبليو تي، تدخل جوازات معلومات الجواز، فكك منها. الابس الحاجه الثانيه الاي ام دي، تبدا في الاي ام دي، تعمل اي ام دي، هيساعدك دي اوتوماتيك بقى ايه مع نفسك، تك تك دخل اوتوماتيك، بس ايه مش محتاج حاجه. طبعا كوفيد 19 دي عرفناها، الترافل ريسك ده هتعرف دي اللي كانت من شويه، دي نفس الفكره. تمام، بس المهم دي هنا بيقول لك يور بيرسونال سمارت فلوز، دي اللي انت بتعملها. انت عندك يعني عندك ضغط شغل، فانت مش فاضي تحط لما تقفل الحيز مش فاضي تحط رقم الحيز، رقم التليفون وانت داخل الانتري بتاعه والايميل وي والكلام ده كله. ايه اللي تعمله؟ هتيجي تضغط هنا وتك مثلا ايه، شوف دخل لي ايه هنا. أنا لو نرجع للهيستوري هنا هتلاقي عمل لي ايه ار ام زد سلاش كونفجريشن ار اي نيم فادي ار اي فون. دي كتست عاملينها اصلا هم، كنت بجرب حاجه كده. اي اي بي جي اي ام ال اس فادي، فادي ابعت لي الكوبون على ايميل فادي ترافل. تمام، الايميل بتاعي حطه على بتاع الحجز، حط رقم التليفون. المهم خلينا نعمل اجنور دلوقتي. مثلا استخدم فوده مثلا اللي انا عامله ده. ايه اللي كان محطوط؟ اللي هو اجنور ورقم اللي هو رقم التليفون يعني، وريسيف واي ار بس. يعني انا كنت هعملهم كده وخلاص. هو كذا حاجه بتتحط، انا هظبط لكم الدنيا، خليكم تعملوها لنفسكم. edit create سمارت فلون. عايز اعملها طبعا، انا سوري انا بقول لكم كرييت سمارت فلون. هنا بعمل ايه؟ بحط مثلا انا عايز اعمل لنفسي دلوقتي واحده لنفسي. كلوز دونت سيف. طبعا هنا دي لو عايز هنا عايز اخفيها، هنا عايز اعملها ديليت، هنا عايز اعمل كوبي تو نيو اوبن. تمام، هنا اعمل نيو 1 نيو هنا. تمام، بس يفضل ان انا اقول لك تعمل ايه، تاخد القديمه عشان تعمل عليها اللي هو الكومه الفاصله بين واحده والتانيه. هنا كوبي تو نيو. تمام، شوف هو جايب لك ايه هنا، واحد اتنين. ده اللي عامله اماديوس، ده اللي عامله اماديوس. انا هاخد اللي انا عامله عشان اللي عامله انا فاهمه بصراحه. اللي عامله ده كوبي تو نيو. هنا مثلا انا عايز احط رقم تليفوني. تمام، اول حاجه يعني انا حطيت الاسم طبعا محطوط رقم التليفون اول حاجه. تمام، بعد كده هحط الاي بي دي، بعد كده تيكي اوكي، مع انها محطوطه اهي تيكي اوكي. احط الكومه. الكومه دي ايه هي؟ هي طبعا بالانجليزي. شايفين حرف الكاف بالعربي؟ هي دي الكومه، تضغط عليها هتيجي ضغطه واحده. طبعا دي فاصل ما بين كل انتري وانتري، يعني انت بتعمل الانتري تدخل رقمك وفادي واسمك انتر، لا دي مكان الانتر. تيكي اوكي انتر، ده لما تيجي تقفل الحيز دي الانتر بتاعك. طيب عايز اعمل ايه تاني؟ الاو اس واي واي باكس سي تي سي مثلا، او خليها في الاخر دي، خليها في الاخر. مثلا اي بي اي فادي ايوب ايا كان جيميل دوت كوم مثلا، ايا كان. بعد بعمل كوما دي عشان ان انا اختصر، اعمل الحيز على طول. اول ما ادخل الاسم بعد الاسم على طول يديني التفاصيل على طول. تمام، اعمل كوما ايه تاني، ادخل ايه اللي مطلوب للبي ان ار تاني. مثلا اف ام 0 مثلا، لا الانتر قلنا الكوما دي اف ام 0 مثلا. لو عندي انا ثابت مثلا اعمل اف بي سي سي ايزي باي مثلا. الكريدت كارد ادخل الكريدت كارد بتاعي مثلا سلاش 0421 مثلا. تمام، بعد كده كوما. تمام، واعمل كرييت نيو كويشن. عملت ريسيف اي ار.
دول تمام. طيب عايز رقم تليفون العميل وعايز مثلا ايميل احطهم في كومنت لوحده، كومنت بيج لوحده. تمام، احطهم زي كده واعمل كرييت، وبعد ما اضغط لو عملت هنا هاجي الاقيها مثلا انا هعمل نيم مثلا بروفايل BNR بروفايل. يعني انا خلاص لان البروفايل كله بروفايل اللي هو البروفايل بتاعي في الBNR اللي هو انا عملت قفلت الBNR كده، عملت البروفايل بتاع الBNR بتاع التذكره. بعد كده هسعر التسعير بتاعي واصدر على طول، مش محتاج اي حاجه تاني. تمام، بس اسم الرقم التليفون العميل مثلا هحطه. تمام، هنعمل سيف اهو يا سيدي، هنعمل سيف. حلو، عملنا سيف. هنرجع نطلع هنا فايل ران سمارت فون. شوفوا بليز اوبن ا بوكينج فايل تو ران يور سمارت فون. طبعا انا عشان ما بعمل اديت، لكن لو قفلنا كده وقفلنا كده من بيج وعملنا هنا مش هيجيبها لي تاني، يعني انا فاتح الصفحه هنا اصلا. حلو، هو بيديني نوت بس بيقول لي افتح حاجه عشان تعمل عليها. فين اللي انا عملته BNR بروفايل؟ شوفوا اخر حاجه اجنور، بعد الاجنور هيظهر ايه؟ وليكن عندي حجز. ما انا مش عايز ادخلكم بس في قصه، بس عشان ده هتعرفوه بعدين. الحجز 20 ماي كايرو AY. مش عايز اعمل باسمي عشان السيستم هيكتشفوا ان انا بعمل فيك بوكينج. مثلا انا عملت الحجز ده كده وعايز اقفله، هعمل ايه؟ احط ده هنا BNR بروفايل، اضغط دبل كليك او ضغطه واحده عليه. invalid نوت انتر دي اللي هي غلط عشان الكود غلط اصلا. انا مش عامل الكود صح اساسا. تمام، فده غلط invalid نوت انتر. طيب ده ما دخلوش، دخل لي كل حاجه ما عدا FB. طبعا هو المفروض كان بعد ما يدخل دي يعمل ريسيف ER. تمام، هو ما عملش ريسيف ER عشان ده غلط. تمام، فهو ده دول ما دخل، بيقول لي نوت انتر يعني دول ما دخلوش عشان في حاجه غلط اللي هي والER. دول ما ورا بعض ما دخلوش، ما دخلهمش يعني انا لازم ما دخلتهمش زي كده RF ER كده، ما دخلوش ER وانتر يعني كده ما دخلهمش. ده اللي قصده. تسكر الحيز معايا. ده لو الرقم ده مظبوط فخلاص شيلوا الرقم ما تخلوش لانه بيتغير اصلا برضه، واعملوا كل ده سكر معايا الحجز. بس مجرد ان انا احط الاسم بتاع العميل، دي حاجه اسمها كويك اكسس مثلا. يعني مثلا زي هي سمارت، بس هي اللي بالنسبه لي كويك اكسس، يعني تشتغل بسرعه، تتواصل بسرعه، تخلص شغلك بسرعه. تمام، بس انا بفضل برضو الانتري علشان تي على طول عشان احفظ الانتريات كده. انا الانتري ما حفظتوش لان انا ما دخلتوش. انا دخلت الانتري ثابت قبل كده فمش مش هدور عليه. لكن هنا لو تشوفوا من الاول خالص اخترت الحيز، عمل RT، هنا ريسيف ER. لا ده كده انا اللي عملته. هو دخل لي كل حاجه هنا مره واحده، يعني الAB ده انتري والTK اوكي ده انتري تاني. تمام، وABE الايميل بتاعي فادي@gmail، والFM0 الكوميشن بتاعتي ده انتري. كده انا لو جيت اصدر تذكره وما عنديش ده على جهاز تاني جديد ممكن انسى. لكن لازم الانتري تقعد تشتغل عليه. ده اشتغل عليه في حاله ده انا شايف انتوا زي ما انتوا شايفين اصلا مش مظبطهم انا هنا، يعني سايبهم لان انا ما بشغلش عليهم اصلا، شغال مانوال يعني. شغال بالانتري كله، ما بعملش حاجه غير الانتري ده. نلغي الحيز ده. ده انا قلت لكم ان هو علشان بس مجرد انه سرعه شويه. طيب في ايه تاني عندي في السيستم؟ طبعا ده قلنا ماي برودكتس ترانسفير انشورنس، ده كله كان موجود بس حاليا بس الطياره نقدر نحجزها. مفيش ولا حاجه من معظم ده كله اتلغى. تمام، هنا الاوفيس ID بتاعي. طبعا هنا قلنا اسمي واسم الساين اوت والساين ان كده، ان انا داخل يعني اخر دخول دخله لي امتى وهنا هطلع. هنا ده كله شرحناه. طيب المين بيج دي هخليها دلوقتي. هنا شو بوكينج فايل، هتضغط لو في عندك بوكينج هتظهره كانك عملت RT. للناس اللي هي عارفه واللي ما عارفاش لسه هناخد بعدين، بس ده كفكره عن السيستم بيشتغل ازاي وايه اللي فيه. هنعرف ايه الART وايه لان ده كل واحد كل شيء بوقته. احنا دلوقتي بنتكلم على السيستم ايه بيشتغل ازاي. طيب هنا ايه ده الاوفيس ID بتاعي في اماديوس في الكويت هنا، عشان لو اتصلت باماديوس وقال لك الاوفيس ID بتاعك ايه هتقول له ده.
طب نيجي للمين بيج. المين بيج دي يا اخوانا فيها السيتنج بتاعك عامة. مين بيج اليور ديسكتوب، طبعا هم اللي شفناهم. ريتريف ابوك فايل بوكينج هم نفس الفكرة. تمام. هنا بروفايلات طبعا هم نفس اللي هنا دول، بس ايه ايقونات دي على جنب لوحديها. ريتريف اي تيكت او اي ام دي نفس الفكره، لو عندك تيكت نمبر او اي ام دي تقدر ترجعه. هنا اي ام دي اقول لك دخل الاي ام دي نمبر بتاعك. هنا التيكت نمبر تدخل التيكت نمبر بتاعك. هنا اكسترنال لينك دي الكوفيد 19 دي اللينكات الزياده اللي الداخليه او اللي موجوده في اماديوس اللي حاطه لك على السيستم ايه 1 2 3 حاطه كوفيد 19 اي اس كايرو كندا اي يو يونايتد ستيت. ده طبعا لينكات تضغط عليها تفتح، مش لازم نفتح ونجرب طبعا خلاص فاهمينها. الكيو ده الكيو بتاعك اللي هنتكلم عليه بعدين. الكيو بتاعك اللي فيه الحاجات بتاعتك. تمام. كيو كذا كاتيجوري كذا ريت كذا ستارت. هتفتح الكيو بتاعك لو عايز تفتح الكيو اللي هو المحفظه بتاعتك بتاعت الحجوزات. هي دي اصلا اتفتحت اوتوماتيك هنا، بس عايز تفتح اي واحده فيهم تكتب الرقم بتاع الكيو. هنا مثلا انا عندي واحد كيو واحد، هنا اكتب رقم واحد. هنا مثلا كاتيجوري 1 مثلا او دي 1 اكتب دي 1، او اعمل ستار كيو على طول هيفتح لي الكيو على طول رقم واحد. هنا مفيش طبعا انفورميشن تقريبا فما فتحش. ما علينا نعمل اجنور خالص اصلا. اجنور اند كونتينيو. اجنور اند ريموف بي ان ار. يا عم اطلع باك تو. ما علينا مش عارف مالك يا عم. ما علينا. المين بيج. تمام. المين بيج بتاعتي هنا فيها تولز. التولز هيجيب لي فيها السمارت فولو فلون اللي هي كانت هنا. تمام. هي طبعا في فايلات فولدرات داخل فولدرات. برودكت فري سوري سمارت فلون وسيلز ريبورت ديلي سيلز ريبورت ايتم سيلز ريبورت كويري سيلز ريبورت كروس كذا. ده كله برضه هتستفسر عن ده كله استفسارات. سمارت فلون اللي هي اللي احنا عملناها. تمام. بيرسونال سيتنج. البيرسونال سيتنج اللي هي الاول واحده برضه ظهرت لنا في السيتنج هنا. تمام. اللي هي كوماند بيج اللي هي البيرسونال سيتنج بتاع الكوماند بيج بتاعك. عايز تظبطها، عايز تلغيها، عايز تغير اللون، عايز تغير الشكل. يعني انا اغير اللون مثلا على از اكزامبل وايت واز بلاك وتعمل سيف هنا. تمام. هنا ظهرت ابيض بدل ما كانت سماوي من ورا. صح. طيب انا عايز ارجعها تاني، مش عايز اللون ده انا ما بحبوش مثلا. عايز اغير بلو مع بيجي ولا تغير اللون بقى بلو براحتك. احنا اللي شغالين عليه عامة اللي هو البلو والجراي والنيفي. ده اللي هو مشهور عامة بيجي زي ما هو من اماديوس. ده التمام يعني الحلو بتاعنا. طيب ناخد حاجتين عملي عشان يبقى عملنا برضو حاجة في الفيديو ده. احنا كله تعرف على الفيديو. انا طولت عليكم اي نعم، وانا في الشغل والله اصلا، بس اهو كل ما يجي عامل بقفل بس مفيش اصلا. الدنيا نايمه ورمضان طبعا كل سنه طيبين. الناس نايمه في بيوتها. بس عامة اول حاجة احب اديها لكم جاك دلتا. دي جاك دلتا اللي تجيب لك لو عايز الاوفيس اي دي. انت مش فاكر انه هنا هتجيب جاك دلتا تجيب لك. كان الاول يجيب لك السكرين، لان دلوقتي مفيش سكرينات طبعا. مفيش كله بالاي بي ادرس بالاونلاين، فمفيش سكرين ليك. هنا بيجيب لك الاوفيس اي دي بتاعك. هنا المود بتاعك الاريا اللي مفتوحه ايه واللي مقفوله ايه، طبعا اللي هم السته اللي قلنا نفتحهم. ده بس انا عايزك منه تعرف ده ملوش، لان دي اصلا كانت على البلاتفورم القديمه الاماديوس السيستم القديم اللي كان يفتح ابلكيشن زي الفيسبوك كده، او زي مثلا الفايبر عندك او الواتس على الموبايل. ابلكيشن كده كان موجود، كان سورس برنامج على الكمبيوتر عندنا، غير انه بقى اونلاين دلوقتي من كام سنه يعني. تمام. فانا اللي عايزك تعرفه بس توصل ازاي للاوفيس اي دي بتاعك، لانه اماديوس ممكن انت وبتكلمه تقول له عندي مشكله في كذا في كذا. ممكن الاول يطلب منك، هو طبيعي بيطلب منك الاوفيس اي دي عشان يعرف مين اللي يكلمه، وهيبعت لك سيرفاي للمكالمه، او يبعت لك كمثلا نوع من اللي هو ايه، ان احنا كلمتنا في الوقت الفلاني كذا كذا، قيم المكالمه مثلا، او لو احتجت حاجه كلمنا تاني شكرا للمكالمه بيشكرك، او ايا كان ايه اللي هيبعته لك. فلازم يعرف الاوفيس اي دي بتاعك، وهياخد اليوزر بتاعك، او ياخد البي ان ار هيوصل لليوزر بتاعك منها، يعرف انت مين بالظبط. المهم ده بالنسبه للاوفيس اي دي. ده اول انتري جاك دلتا.
طيب لو عايز اعرف الكاريرز اللي شغاله عندي واللي شغاله في الكويت واللي هعمل بيتر فيكتور سلاش كارير. تمام، بيتر فيكتور سلاش كارير. ايه بقى ده يا باشا؟ بي في اوفيس بروفايل، ده البروفايل بتاع شركتك انت، ليك انت في الكويت، ايه اللي شغال عندك وايه اللي مش شغال. اماديوس اوفيس اي دي ده اللي قلناه، اي ام اي دي الاي دي بتاع مش الاوفيس اي دي، الاي دي نفسه بتاعك مع اماديوس، رقمك انت او كرقم تعريفي ليك في اماديوس، غير الاوفيس اي دي بتاعك اللي بتشتغل بيه مع الايات. تمام، ناشونال سيستم اوف اوفيس اي دي، ناشونال سيستم 1 اي اماديوس كويت 2637 اليوزر الاوفيس اي دي بتاعنا معاهم. ديت ان تايم النهارده 15/4 الساعه 10 و40 دقيقه بتوقيت جرينتش وليس بتوقيت الكويت، مش توقيت المحلي، ده بتوقيت العالمي بتاعه، توقيت جرينتش. ticketing carrier restrictions add designated ticketing carrier none، مش عارف ايه نون كذا نون. هو المفروض يجيب لي دي في طيران مش شغال عندي، المفروض يجيب لي كذا وكذا، بس هو ما بيجيبش، هو اللي بيجيبهم. فكك من ده كله خالص يا باشا. عندك انت البرميتد نترم كارير اللي مسموح، الطيران اللي مسموح عندك ايه هو بقى؟ عاوز شوية اتاكد من حاجه بس. هو كده هنا البرميتد كارير اللي عندك كلها اللي موجوده واللي مسموحه لك، دي اللي موجوده في اماديوس يعني تقدر تصدرها. طب ايه اللي انت لشركتك انت بقى، دي اللي موجوده حاليا في اماديوس تقدر تصدرها، مع انهم هم نفس الفكره، بس انا ممكن الاقي مثلا انا ما عنديش القطريه، فالمفروض القطريه تكون في دول، عشان كده ركزت شويه يعني. القطريه مش شغاله اللينك بتاعها عندي حاليا يعني. تمام، فالمفروض تكون في الليسته دي الاول، وبعد كده تظهر لي في الليسته دي ان هي سوري، تكون في الليسته دي وما تظهرليش في الليسته دي. بس ما علينا يعني. انا اللي هدور عليه مش هدور على دول اكتر من ان انا ادور ليست اوف يوز تيكت كارير، القائمه قائمه الطيران المصرحه او المرخصه ليك انت، التيكتنج، انك انت تعمل تيكت عليها، الاي اي والاي سي والاي تي والاي زد والاي 3 والبريتش والبيمان والسي اكس والمش عارف ايه والدلتا والاميريتس والاي تي الاثيوبيان بالشكل ده. تمام، دول موجودين عندي على السيستم. هل كل دول اقدر اصدر عليهم؟ دول موجودين في الداتا بتاعتي. تمام، بس مش كل دول اقدر اصدر عليهم هنا في الكويت، عندي انا عامه يعني، مش لازم كل دول اكون اصدر عليهم. في طيران ممكن ما يكونش موجود ليه سوق في الكويت هنا، طب اصدر عليه ازاي؟ زي الجي 2، اصلا الجي 2 بتيجي هنا 3 شهور وتمشي، شهر بالصيف بس. دلوقتي انا ما اقدرش احجز عليه، ان هو وكيلها مش موجود مثلا انا ما اعرفش بصراحه موجود ولا مش موجود، بس طبيعي هم ما فيش اخبار عن وجهتهم اساسا حتى الان يعني. تمام، فمش كل الطيران طالما موجود عندي اقدر اصدر عليه الا لما اتاكد انه ليه وكيل، او اتاكد من اماديوس عامه احجز عليه ليه وكيل ولا لا. عايز اتاكد ليه وكيل ولا لا برضه هجي اي جي اماديوس كويت ال سي ال، مش هروح اسال حد، انا عندي السيستم بتاعنا مش محتاج اسال حد الا ال يعني مش عارف اقول الا ايه بالظبط، بس ده مش هتسال حد ان شاء الله يعني. تمام، ال سي ال دي ايه دي؟ فينها دي؟ اوكي، نشوف دي اوكي. طبعا احنا قلنا لك الطيران ما بيتحفرش وده ما بيتحفرش. اوكي، اللي هو تشيز ايرلاين، تشيز ايرلاين موجوده. هندور على التليفون بتاع سيزش ايرلاينز، سي زد سي فين، سي ننزل داون، سي زد مش موجوده. تمام، طالما مش موجوده في حرف السي مش موجوده. ننزل برضو في الاخر عشان في الاخر في حروف متلخبطه في الاخر خالص هنا، برضو مفيش حاجه بحرف السي خالص مش موجوده. يبقى دي انا موجوده عندي في الريزريشن في اليوزرتي ايرلاين، بس مش موجوده عندي في الكويت. كده ما لقيتلهاش رقم، صح؟ مفيش رقم تليفون يبقى مش موجوده في الكويت. لكن لو موجود زي اير اريبيا، هو ليهم رقم تليفون موجودين، مع انه اير اريبيا مش عندنا على السيستم، ما ادري لسه ما نزلتش اساسا. اير فرنش مثلا كي ال ام موجودين، ليهم رقم تليفون هنا. تمام، هنا اير انديا ليهم رقم تليفون.
ندخل مثلا على ايه، على بريتش ايرويز، ليهم رقم تليفون، خلاص كده انا اكلم رقم التليفون ده كمان، لو ما ردش ما صدرش. ليه؟ لان انا ممكن، هو طبيعي طالما هم مش موجودين هنا مش هتلاقي طياره بتطير من هنا، لانه اي طياره بتطير في العالم، في العالم كله بتطير من مطار او من مدينه معينه، لازم المدينه دي او الدوله عامه، يعني دوله معينه لازم يكون ليها وكيل خاص بيها. لو هي مش قادره تفتح مكتب، يبقى ليها وكيل تدور على شركه سياحه، يبقى هم الوكلاء بتوعهم يدوهم السيستم بتاعهم يشتغلوا لهم بتاع مش عارف ايه كده. بس ليها حد في البلد اللي انت شغال فيها. زي ما بقول لكم الاس يو انا مش موجوده عندي. سوري كانت هي طبعا انا فاتح السيستم بتاع فرع من الافرع بتاعتنا، بس احنا عندنا الفرع الرئيسي كل الطيران فيه. يعني الاس يو انا برضو استغربت، بس هي افتكرت ان في الفرع الرئيسي موجوده اس يو هنا، مصرح لي ان انا اصدر، بس ما بطيرش من الكويت، وما لهمش ماركتنج هنا، ما لهمش ماركت لهم في مصر. بس انا واحد في الكويت اربط لي نفسي بمصر، ما اصدرها من مصر واريح نفسي، اكلم اي حد زميلي هناك وصدرها لي. فاهمين؟ هي كانت موجوده الاس يو. الزد اي دي برضو مش هنلاقي لها ايه الزد اي، لان انا ما بجيبهاش في السيستم عامه يعني. اي الايرلاين مش هنلاقيها، مش موجوده اي، مش موجوده، بس اقدر اصدر عليها. وبرضه ممكن تكون موجوده لسبب انها ممكن تكون كود شير مع طيران تاني، يعني برضه على فكره احنا ده كله على فكره من صميم عملنا، احنا كده ما بنرغيش، احنا كده بنتكلم الصح يا اخوانا. ممكن تكون لها، ممكن تكون لها كود شير مع طيران تاني. ازاي كود شير مع طيران تاني؟ ان هي يعني مثلا زي دي مثلا، زد اي دي مثلا مع بي ار الفلبينيه ليهم وكيل هنا، مع انه بطلت تطير من الكويت، بس كانت تطير من قبل كده، الوكيل لسه موجود عشان لعل وعسى تفتح دايركت بعدين. المهم البي ار رايحه من مانيلا مثلا لدوله ثانيه، الدوله الثانيه دوله الطياره دي اللي هو ايجل اير، ايجل ازور مثلا، هي ذات اي او اف عشان تطلع تابعه اير فرنسا. المهم رايحه رايحه دوله الطياره دي، بس التذكره لما صدرها هتبقى على حاجه اسمها كوتشير، هناخدها برضه. التذكره لما صدرها هتكون متصدره على البي ار الفلبينيه مثلا، يبقى انا هحاسب الفلبينيه. التذكره اللي هتطلع بالفلبينيه الرقم هيطلع بالفلبينيه، رقم الرحله هيطلع الفلبينيه، بس ممكن يكون رقم الرحله الاساسي للطياره دي. ايا كان ايه اللي هيحصل، المهم ان انا طالما هدفع للفلبينيه اي حاجه هتحصل هتكلم الفلبينيه. على سبيل المثال انا عندي تذكره على طيران الفلبينيه مع فلاي دبي، كويت دبي، فلاي دبي، دبي مانيلا، بي ار فليبين ايرويز، اتكنسلت الرحله. اكلم فلاي دبي يقول لي كلم فلبينيه ليه؟ يعني انا يا عم انت رحلتك انت فلاي دبي، انت لغيت الرحله من عندك، ليه تقول لي كلم؟ هو ممكن يحلها لي ممكن يعملها لي، بس يقول لي كلم الفلبينيه افضل. ليه؟ لان الفلبينيه هي اللي واخده السعر، هي اللي تتحكم تعمل ايه في التيكت دي. ممكن ما يرضاش يغيرها لي ويعملها لي ويفر فري، ممكن ما يرضاش يغيرها لي فري، ممكن ما يرضاش يرجعها فري. فهو قال لي كلم الطيران افضل، اللي انت مصدر عليه افضل، هي كانت الفلبينيه. تمام. فبالشكل ده السيستم بتاعنا يا اخوانا. ودي يعني بدائيا كده، يعني هو انا طولت، انا فاهم والله وعارف ان انا طولت جدا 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 بما فيه الكفايه، بس صدقوني يعني عشان ده كله لسه ما اخدنا، يعني اخدنا قبل كده كان التعرف على سيستم امادوس، لو ترجع الفيديو 4 دقائق 14 دقيقه 15 دقيقه مش كتير يعني، بس ده انا شرحت ده كله، الشاشه دي كلها شرحناها وشفنا ايه اللي فيها، جبنا امعاء السيستم من جوه. تمام. فبالتوفيق ان شاء الله، واتمنى الحلقه تكون مش طويله عليكم وتكون مفيده ليكم، ومش هطول عليكم تاني بعد كده. تمام. دي اطول حلقه تقريبا في الكورسات كلها اللي اخدناها قبل كده، بس ان شاء الله ان شاء الله مش هطول عليكم تاني ابدا ابدا ابدا. حلو. فانا شكرا ليكم وشكرا لحسن استماعكم، وشكرا لنصايحكم بتدهني ان انا بطور من نفسي في الشرح، برضه بطور من نفسي بتشجيعكم، وبطور من القناه نفسها بتشجيعكم وبالكورسات اللي بديها فيها. شكرا لكم جدا، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. احاول اظبط لكم الدنيا، هناخد المره الجايه خليكم مستعدين، هنبدا في السيستم الصح، هناخد الديكود والانكود، الشفرات، فك الشفرات، هناخد الافيلابيلتي الاتاحه، هنعمل ايه الشفرات لو ما لقيناش الكود ده اصلا ولا مش عارفين نوصل لاسم المدينه هنجيبه من فين، هنعرف. هديك الحل ازاي تعرف تعمل الحاجه من غير ما ترجع للسيستم للعميل، يعني من غير ما تلجأ لحد بره السيستم بتاعك قصدي، وبره جهازك، مش هترجع لحد، مش كتير هترجع لحد ان شاء الله. تابع معايا وهتستفاد ان شاء الله، وان شاء الله خير، ويا رب تكونوا بخير جميعا يا رب. ومرة تاني كل عام وانتم بخير، واشوف وشكم بخير، او يعني اجيلكم الفيديو الجاي ان شاء الله بحاجة افضل واحسن. لو في حد شايف انه
طولت اوكي، ما فيش بالنسبه للتطويل ما حدش يعلق، خلاص سوري يعني انا دي مش هطول اكتر من كده. بس في الشرح في الحاجات اللي بناخدها، في اي حاجه مش فاهمها، حاجه شافها مش فاهمها، حاجه لسه عايز يفهمها يبعت لي، عشان هقول لك ليه تفهمها، افهمها تبعت لي، لانه في حاجات انا ممكن يعني اشرحها بمستوى فهمي انا، سوري يعني انا اسف في الكلمه، او مستوى اللي انا عايز اعمله انا. حلو. في حد يطلب مني حاجه انا ما كنتش واخد بالي منها في الشرح، مش واخد بالي منها يعني ان انا مش عارفها او مش عايز اديها، لا، اللي هو الطريقه نفسها يعني عايز اشرح بطريقه اكبر من كده. في حاجه تاني برضو سوري في الكلمه، ان انا ممكن اكون قاصد حاجه النفس هي اللي بتسال عليها، بس انت بتسال بطريقه تانية، فانا اوضح لك انه دي هي دي مثلا. فاللي عايز يسال يا اخوانا مفيش احراج، مفيش اي حاجه. اللي عايز يسال تحت امره، اللي عايز يستفسر عن اي حاجه تحت امره. شكرا لكم ومع الف سلامه، والكومنتات مفتوحه ليكم، ويا ريت لو عجبكم شير ولايك وسبسكرايب للقناه. شكرا، مع الف سلامه.